ما تخلص بقى يا ريان، احنا كمان قلقنا. اتفاجئ عشق وغرام لما لقوا حنان والدتهم نازلة على السلم وكانوا في حالة صدمة. الاتنين في صوت واحد وهما بيجروا عليها: ماما! أهلا يا حبايبي، وحشتوني قوي قوي. في سؤال جالي في التعليقات ويمكن دي مش أول مرة ينكتب، انكتب قبل كده كذا مرة: هو الحب يا منا موجود في الروايات وبس مش موجود في الواقع؟ مين اللي قال كده؟ الحب طبعا موجود في الواقع، لكن أنا مش بعترف بالحب غير بين الراجل وزوجته. ما ينفعش أبدا يكون في مرحلة جامعة، في مرحلة ثانوي، مش بعترف بيه في المرحلة دي. يمكن ده رأيي الخاص. أنا من رأيي إن البنت مهما كان في قدامها شاب لفت نظرها أو كان حلو زي ما بنقول في رواياتنا أو كده، من رأيي إن هي ما تبصلهوش. لازم هو اللي يبادر وهو اللي يبدأ، مش إنه يتعرف عليها، إنه هو يطلبها، إنه يكون عاوز يخطبها، يتقدم لها، مش يقابلها مقابلات. ما بعترفش بالكلام ده نهائي. ده مجرد رأي خاص بيا، معرفش انتوا رأيكم ايه. وحاجة كمان حابة أقولها لكل حبايبي اللي لسه متجوزوش: ما تنبهريش بأبو عضلات اللي رافع شعره وحالق حلقة تغضب ربنا وكل البنات بتجري وراه. بالعكس، انبهري باللي ما بيبصش عليكي، باللي بيغض بصره، باللي بيدخل الجامعة وبيصلي، اللي بيبعد دايما عن البنات، اللي عايز يبصلها في الحلال. لو فاكرين كان معانا الشخصية في عشق الحور كان فيها المواصفات دي، اللي فاكرها يقول عليها في التعليقات. يلا بينا نشوف حلقة النهاردة. لا مش فاهمة ومش هغيره. عش خلي يومك يعدي على خير. والله لو مغيرتيه دلوقتي لكون مغيرهولك أنا بنفسي. ها إيه رأيك؟ قربها منه جدا لدرجة إن هي كانت لازقة فيه. انت عارفة لو ما سكتيش أنا هعمل فيكي إيه؟ هو اللي بلاش تعرفي عشان انت مش قدي. حبايب قلبي اللي بيسألوني عن الحلقة السابعة من رواية عشق القاسي، أنا أنهيت الرواية، كانت حوالي 6 حلقات، لكن جبت أهم الأحداث علشان ما تكونش مملة، وجايلكم النهاردة برواية جميلة جدا، رومانسي وأكشن وأحداث غير متوقعة، إن شاء الله بتعجبكم. في قصر الريان نسمعه بيقول: أيوة يا دادا، هو بابا صح ولا لسه؟ لسه يا دكتور، هو ما يعرفش إن حضرتك نمت في شقة المعادي امبارح. ريان بلا مبالاة: عادي يعني، ولو عرف هيعمل ايه؟ مفيش مشكلة. ربنا يهدي لك الحال يا ابني، انا هحضر لك الفطار. لا يا دادا مفيش داعي، انا هروح اشوف اخبار الكلية على طول، انت عارفة بقى ان انا منتظم في مواعيدي. ماشي يا دكتور. كده احنا عرفنا ان بطلنا القمر ده دكتور، مش بس كده، ده هيروح الجامعة علشان يشرح للطلبة وياخد منهم عدد معين علشان يتدربهم في المستشفى الخاصة بيه. بطلنا بيلبس ماركات عالمية، ده غير البرفان اللي بيجذب اكتر الستات، اصل هو كمان له في صنف الستات. وبطلتنا القمر دي بقى اسمها عشق، واللي جنبها أختها غرام، الاتنين توأم والاتنين في كلية الطب. دي كانت أمنية باباهم. الاتنين رغم إن هما كبار لكن بيتصرفوا زي الأطفال، بيحبوا المرح والهزار. جت صاحبتهم اسمها نغم تقول لهم: سمعتوا يا بنات على آخر الأخبار بيقولوا الدكتور الجديد صاحب المستشفى مز قوي. مز ايه بلا نيلة، هو هيعمل لنا فيها حلو؟ احنا يهمنا الشرح والمستشفى وخلاص. بس لما يبقى حلو برضك يعني احلى لما يكون وحش. عادي يعني، شكله هيطلع قد جدي اصلا في النهاية. كان بيركن عربيته وسمعها وهي بتتكلم، كان بيقسم جواه ان هو لازم يوريها مين هو ده اللي في عمر جدها. كانت قصيرة عنه بكتير، كان بيقول لنفسه: بقى أنا في عمر جدك وكمان مش حلو؟ والله لو أوريكي أنا هخليكي تعملي أبحاث، وكمان هاخدك معايا في فريق التدريب في المستشفى وهنشوف. يلا بينا يا بنات، المحاضرة هتبدأ وهو مش بيدخل أي حد بعده، وانتوا عارفين إن هما بيقولوا عليه كمان جد قوي في شغله. نغم قالت الكلام ده وسبقتهم، أما عشق قالت: طيب روحوا انتوا وانا هشتري ازازة مية واحصلكم، اصلا انا عطشانة قوي. تمام، ما تتأخريش يا عشق وخلي بالك من نفسك. صدمتها عربية وهي بتعدي الطريق علشان تجيب ازازة المية، رجلها وجعتها لكن قامت وقفت وما اهتمتش لجرحها، والسواق قال لها: تعالي وانا اوديكي المستشفى لو كنت تعبانة.
ما سمعتش كلام السواق لأنها ما حبتش إن هي تتأخر على المحاضرة، رغم إن هي فعلا كانت اتأخرت كتير بسبب الحادثة، ولأنها كانت بتمشي ببطء لأن رجلها كانت بتوجعها. أما الدكتور كان بيدور عليها في المحاضرة، بيشوفها بين الحضور، كان متعصب جدا لأنه ما لقاهاش، واضطر يبدأ يشرح محاضرته. غرام تقول بهمس: هي اتأخرت كده ليه؟ أنا ابتديت أقلق عليها، كل ده بتجيب إزازة مية. ما تقلقيش، زمانها جاية، ركزي انت بس في الشرح عشان ما يفوتناش حاجة. بعد شوية دخلت عشق للمحاضرة، كانت رايحة في اتجاه أختها، مش مدية أي اهتمام للدكتور اللي واقف، فقال لها بدي: هو في ايه؟ هو انت داخلة زريبة ولا ايه بالظبط؟ اقف عندك. قال الكلام ده بصوت عالي جدا. ارتجفت عشق لكن ما بينتش كده وقالت له: معلش يا دكتور، نسيت استأذن وتأخرت شوية. قالت الكلام ده ولفت وشها في اتجاه أختها، لكن وقفها صوته العالي لما قال: هو أنا أذنتلك إنك تدخلي؟ وجه كلامه للطلبة وقال: هو مش المفروض إن دكتور محمد معرفكم نظامي امبارح، وإن أنا ما بحبش أي حد يدخل بعدي، وبتعصى أوامري كمان من أول يوم؟ كمل بغضب وقال: عشان كده عقابك النهاردة هتقفي هنا جنب الباب، عبرة لأي حد يتأخر. قررت عيش إن هي تطلع في اتجاه الباب وتطلع من المكان نهائي، لأنها أصلا رجلها بتوجعها ومش هتقدر تتحمل، ولو فضلت معاه أكتر من كده مش هيحصل له طيب. لكن قبل ما تخرج لقته بيقول لها: انت رايحة فين؟ أنا قلت جنب الباب، وإلا قسما بالله هشيلك كل المواد وخليك تعيدي السنة كمان. انت رايحة فين؟ أنا قلت جنب الباب، وإلا قسما بالله هشيلك كل المواد وخليك تعيدي السنة كمان. عشقي كانت تعبت جدا، لكن قررت إن هي تتحمل علشان خاطر أمنية باباها، كتمت جواها الوجع ووقفت، وهو كمل شرح المحاضرة بتاعته، وكان بيتابعها بعينيه من غير ما يلفت انتباه أي حد. أما أختها كانت زعلانة قوي علشانها، لكن ما باليد حيلة، ما قدرتش تقف أكتر من كده ووقعت مغمى عليها. كان هيجري عليها بسرعة، لكن وقف مكانه علشان ما حدش يلاحظ. أختها جرت عليها بسرعة وكانت دموعها بتنزل، أما هو قال: المحاضرة خلصت، هنكملها بكرة. وطى عليها وشالها بسرعة وراح بها في اتجاه عربيته. أيوة يا باشا، عشقة عملت حادثة بالعربية قدام الجامعة. أنت بتقول إيه؟ حادثة؟ إزاي؟ هي عاملة إيه دلوقتي؟ استنى بس يا باشا أكمل كلامي. هي رجلها بس اللي اتجرحت، وإحنا فكرنا إن الجرح بسيط عشان هي مشت عادي ودخلت المحاضرة، وإحنا قمنا بالواجب مع السواق. بعد شوية خرجت من قاعة المحاضرة وكان مغمى عليها، وكان في واحد شايلها، تقريبا صاحبها في الكلية. أنت بتقول إيه؟ إزاي واحد يشيلها؟ وأختها وأصحابها كانوا فين؟ وبعدين عمرها ما كانت عندها أصحاب ولاد. أنت متأكد من كلامك ده؟ فعلا يا باشا، والله احنا عمرنا ما شفناها مع اولاد قبل كده، بس عموما هعرف لك هو مين ده اللي كان شايلها. خلي بالك منها بعد كده يا ابني. امال انا معين 5 يراقبوها ازاي سبتوها تعمل حادثة؟ ما انا مشغل معايا شوية بقى. طيب يا باشا، بعد اذن سيادتك، يعني احنا عايزين حساب الاسبوع ده. شوف بقى هتحاسبنا ازاي وانت حتى مش راضي تخلينا نشوفك ولا نعرف اسمك حتى. ما تقلقش، الحساب هيوصل لكم. اما بالنسبة لاسمي وشكلي فده ما يخصكش في حاجة، ولا ايه؟ اللي تؤمر بيه يا باشا. بس يا باشا، لما انت بتحبها قوي كده يعني ما تروح تتجوزها؟ بتراقبها ليه؟ ايه الغلب ده؟ طب وانت مالك يا انت تنفذ اللي بقولك عليه وبس. قفل السكة في وشه وكان متضايق علشان محبوبته وملاكه البريء. أما في المستشفى الخاصة بريان، طلب من الدكاترة يعملوا لها أشعة لرجلها الشمال علشان يشوف فين أماكن الكسر، لأنه فحصها لما كانت في قاعة المحاضرة واتأكد إن رجلها كان فيها كسر، لكن هو مش عارف جالها منين. هو بس طلب منها إن هي تقف، لكن في النهاية هي جبست رجليها وتمت معالجتها وبقت في حالة أفضل حاليا. قربت غرام من الدكتور، ما كانتش عارفة تشكره إن هو عالج أختها وجابها في مستشفى فخمة زي دي، ولا تأنبه على اللي عمله في أختها، لكن في النهاية قررت إن هي تشكره. متشكرة أوي يا دكتور لحضرتك على اللي عملته مع أختي. غرام عارفة ومتأكدة إن البركان اللي نايمة جوه دي مش هتسكت وهتاخد حقها، لأنها ما بتسيبش حقوقها أبدا. دخلت تطمن على أختها وقالت لها: ألف سلام عليكي يا عايشة، قلقتينا قوي عليكي يا حبيبتي. قلقتينا؟ ايه قلقتينا دي؟ محدش يعرف غير انتي، اوعي تكوني قلتي لماما. لا، انا قصدي يعني عليا انا ودكتور ريان. هو مين دكتور ريان ده؟ دخل ريان يقول:
أنا يا أنسة عشق تقول له بضيق. أنت أنت إيه اللي جابك هنا؟ هو أنت مش هتسيبني غير لما تموتني ولا إيه الحكاية؟ ريان حاول يظبط انفعاله علشان ما يضربش الصغيرة الجميلة اللي قدامه دي، وقال لها والله ما حدش قالك تتأخري على المحاضرة، والكسر ده انت جاية بيه من بره أساسا، ما تلزقيهاش فيا. والله أنا فعلا كان حصل لي حادثة بره وعشان كده كان. قطعها ريان بقلق وقال لها إيه حادثة؟ طيب هو انت فيكي حاجة؟ حصل لك حاجة؟ عشق وغرام بصوله باستغراب، وعشق قالت له لا أنا كويسة بس كان لازم أقعد، لكن حضرتك وقفتني عليها جامد وكانت وجعاني. ريان لام نفسه إن هو اتسرع في الرد وقال لها طيب ما تتأخريش تاني، أظن إن أنا صلحت غلطي وجبتك مستشفى ما تحلميش إنك تدخليها أصلا. قال كده وخرج من الأوضة، فقالت بضيق شفتي بني آدم قليل الذوق، شايفة بيتكلم إزاي؟ كان لسه واقف بره وابتسم لما سمع كلامها، أما أختها قالت لها خلاص بقى يا عشق، هو فعلا زي ما قالك صلح غلطته، وكمان جايب لنا عربية تحت هتوصلنا لحد البيت كمان عشان رجلك. أنا مش هركب عربيات من عند حد عايزاه يذلنا بيها، لا أنا مش هركب وهمشي، يلا بينا نتمشى لحد المواصلات. نتمشى ازاي يا بنتي برجلك دي؟ انت عارفة المترو زحمة قوي، مش هتعرفي تركبي برجلك وهي كده. اتمنت عائشة إن يكون عندها عربية، كانت حزينة على قدرها، لكن في النهاية هي مش هتتنازل عن عنادها وكبريائها. أنا هطلع شوية وأرجع لك تاني عن إذن. هتروحي فين يا غرام؟ أنا هطلع أشرب وأشوف لو في دواء هجيبهولك بالمرة. في الحقيقة غرام استأذنت علشان تشوف دكتور ريان وتقوله على رأي أختها علشان يتصرف هو، لكن وهي خارجة خبطت في حيطة لدرجة إن هي من قوة الحيطة دي وقعت على الأرض، أما هو كان واقف وما تأثرش. إيه يا حيوان، هو أنت ما بتشوفش؟ ما تحترمي نفسك يا بت، هو مين اللي ما بيشوفش؟ بت أما بتك يا بعيد، كمان وقعتني ومش عاجبك؟ ده أنت صحيح قليل الأدب وعايز تتربى. أدهم فضل واقف وسارح في جمالها وكأنه مش سامع ولا كلمة، لكن فاق على صوتها العالي مرة تانية لما قالت له انت ساكت ليه ما بتردش؟ ولا مش لاقي رد تقوله؟ والله يا بتاع انت لو ما مشيتي من قدامي دلوقتي لو كنت فعصك برجلي. هو انت يا بنت مش شايفة حجمك ولا ايه؟ انت بتقولي انا الكلام ده؟ هو فين مدير المستشفى؟ اي حد مسؤول هنا صدقني لازم اسجنك على كلامك ده، انا هعمل فيك محضر. يا مدير تعالى يا مدير. أدهم ده بيكون ابن عم ريان وكمان صديق عمره. ريان جه على صوتهم العالي وقال لهم هو في ايه صوتكم عالي ليه كده انتوا الاتنين؟ دي مستشفى راقية ولا ايه يا دكتور أدهم؟ هو ولا ايه يا أنسة؟ أنا اسمي غرام يا دكتور. هو ولا ايه يا أنسة غرام؟ بس هو مين ده اللي دكتور؟ بقى ده شكل دكتور؟ احترمي نفسك يا بت انتي. ريان بصوت عالي جدا يهز جدران المستشفى أرعبهم هما الاتنين، يقول هو أنا مش واقف ولا إيه؟ حاول يهدي نفسه وقال هو في إيه يا أنسة غرام؟ عشقي بتعند يا دكتور ومش عايزة تركب العربية اللي حضرتك مخليها مستنيانا تحت. ريان أقسم من جواه إن هو لازم يحطم عنادها وكبريائها ده، وبعد كده قال طيب يا أدهم أنت هتدخل تعمل نفسك هتكشف عليها، ما تنساش تلبس البلطو وبالصدفة كده كأنك رايح يعني عند المنطقة بتاعتهم وتوصلهم. لسه غرام هتعترض لكن سكتها صوت أدهم لما قال موافق. أخد من غرام العنوان ورتب خطته وياها، ما كانوش طايقين بعض لكن هي استحملت علشان خاطر أختها، وهو كان عايز يعرف عنوان بيتها، وفعلا نجحت الخطة وخدهم أدهم في عربيته ووصلهم أيوة يا باشا لحد اللي كان شقتهم. شايل العشق أيوة يا ودخلها باشا اللي كان للمستشفى شايل الآنسة يبقى ابن حور طلع الدكتور الدكتور صاحب بتاع المستشفى الجامعة سمير وكمان ابن المحمدي. صاحب المستشفى مستشفى سمير المحمدي. الشخص التاني يقول بغضب شديد ريان هو نزل امتى مصر؟ هو انت تعرفه يا ريس؟ بس اللي انا اعرفه ان هو لسه نازل الاسبوع ده. عايزك ما تشيلش عينك من عليها ال24 ساعة، انت فاهم؟ تفضل مراقبهم طول الفترة دي. اوامرك يا ريس، سلام. قفل الخط وكان بيقول بضيق رجعت تاني يا ريان اكيد علشان تنتقم، انا كده هخاف على عشق وغرام اكتر من الاول، لازم اكون على تواصل معاهم. انصدمت مامتها أول ما فتحت الباب ولقيتها داخلة كده وقالت لها مالك يا بنتي؟ ايه اللي حصلك؟ اهدي يا ماما أنا كويسة قدامك اهو.
غرام تقول لها ما هي زي القردة قدامك اهي يا حاجة، هي دي بيحصل لها حاجة؟ ما تلمي نفسك يا بنت احسنلك. بصي يا ماما، هي كل الحكاية إن هي وقعت من على المدرج وهي خارجة، والدكتور قال لازم رجلها تتجبس علشان يعني عندها كسر بسيط كده، مجرد وقت وهتبقى كويسة. بقى تاني يوم كلية وعملتي كده، أمال آخر السنة هتطلعي عاملة إزاي؟ ادخلي استريحي يا مغلباني، ربنا يهديلكوا الحال. يا ماما الحمد لله إن هي جت لحد كده. اعملي حسابك مش هتروحي الكلية تاني لحد ما رجلك تخف. طب ليه بس كده يا زمل؟ زمل مين يا بت انتي؟ زميلي يعني، بفكك يا ماما من الجو الحمضان بتاعكم ده. بت انتي يا بت لسه جاية هنا من سنتين، اتعلمتي كلام الشوارع ده كله ازاي؟ شايفة اختك رقيقة ازاي؟ خليكي زيها. عشق بصت لغرام اللي كانت عمالة ترمش بعينيها كذا مرة وقالت لها هي مين دي اللي رقيقة؟ طفي من بقك يا حاجة، هو انتي ما شفتهاش كانت بتقول ايه للولد اللي وصلنا بالعربية؟ دي كانت بتهزقه طول الطريق. وانا عامل له ايه يعني؟ ما هو اللي كان عايز يتربى. يا شيخة قولي كلام غير ده، والله ما حد عايز يتربى غيرك. يا دماغي يعني هتموتوني ناقصة عمر، يا خسارة تربيتي فيكو. ايه الكلام الاوفر اللي انتوا بتقولوه ده؟ ايش حال ما كنتوش متربيين في فيلل؟ تصدقي يا ام غرام الجو ده احسن من جو الفيلل بكتير. ام غرام؟ انا دلوقتي بقيت ام غرام؟ والله لا ربيكي من اول وجديد انت وهي. جرت عشق وغرام وجرت وراهم امهم بعد ما قلعت الشبشب. أما أدهم كان عمال يفكر ليه ريان مهتم كده بعشق على الرغم من إنه بيحتقر وبيكره كل جنس حواء. كان حابب يتأكد من شكوكه، وابتدى يسرح هو كمان في غرام وجمالها، وقرر إن هو يتسلى شوية مع غرام ويعاندها حبة. في بيت غرام وعشق والدتها قالت لها أنا قلت مفيش مروح للكلية يعني مفيش مروح. بصراحة يا ماما أنا كنت عايزة أكلمك في موضوع كده. أنا كنت عايزة أكلم شادي. أختها وأمها في صوت واحد يقولوا لها إيه؟ شادي؟ انت عارفة يا بنت انتي لو جبت سيرتهم على لسانك تاني انتي مش عارفة أنا هعمل فيكي إيه، انتي فاهمة؟ يا ماما بس افهميني، شادي هو اللي مربيني وهو ملهوش ذنب في أي حاجة حصلت. أنا عارفة إن انتي روحك في شادي لأن هو اللي كان بيجيب لك لعب وهدايا وهو اللي رباكي، بس مهما كان هو غلط لما مشى ورا خالتك. أنا عارفة يا ماما إن هو غلط وإن هما ما كانش ينفع يسوبوني في الظروف دي من ساعة موت بابا الله يرحمه، بس أنا بجد تعبت أوي يا ماما وهو وحشني أوي. يا عشقي يا حبيبتي لو خالتك عرفت إنك انت كلمتي شادي أو حتى هو شافك هيحصل مشاكل إحنا في غنى عنها يا بنتي. ما تخافيش يا ماما إن شاء الله مش هتعرف، أنا هكلمه بقى وأخليه يوديني الجامعة كل يوم بعربيته عشان رجلي وكده يعني، والشركة بتاعته قريبة من جامعتي. طب وانتي ايه رأيك يا غرام؟ ماما انا مش بطيء اللي اسمه شادي ده خالص من زمان واستحالة اروح معاهم، هي بقى تبقى تروح معاه وانا هروح مواصلات عادي. هو ايه اللي انت بتقوليه ده؟ لا طبعا ما ينفعش، انت هتروحي مع اختك، ما ينفعش تسيبها لوحدها. لوحدي ازاي يا ماما؟ ما هو شادي هيكون معايا. بصي يا غرام ابقي روحي انت لوحدك وانا هروح مع قلبي، قصدي مع شادي. ربنا يعدي الايام دي على خير بقى. أما ريان كان قاعد في مكتبه وسرحان، كان عمال يفكر في عشق لما كان شايلها وفي نفس الوقت قلقان عليها. دخل أدهم علشان يتأكد من حاجة وقال له ايه يا يويو مالك سرحان في ايه؟ مش عوايدك يعني. طمني يا أدهم وصلتهم؟ اه وصلتهم، بس اللي اسمها غرام دي ما بطلتش شتيمة طول الطريق والله لا ندمها. بس اللي رجلها متجبسة دي ايه؟ حتة صاروخ كده ماشي على الأرض. اتغيرت ملامح ريان للغضب الشديد وقال له احترم نفسك واطلع بره يالا ورايا شغل. اتأكد أدهم من شكوكه وإن فعلا ريان ابتدى يحس بحاجات تجاهها وقلبه أخيرا ابتدى يتفتح لوحده. أما ريان كان بيلعب في عشق وجمالها وعلى تفكيره بيها اللي كان كتير جدا، وحاول يشغل نفسه بأي حاجة لأنها كانت استولت على كل تفكيره من أول يوم شافها فيه. حب يشغل نفسه في العمليات الكتير وفضل يشتغل في المستشفى لحد نص الليل. ألو ازيك يا شوشو؟ دق قلبه لما سمع صوتها اللي وحشه جدا واشتاقله، فقال لها شوشو؟ شوشو مين يا بنت انتي؟ أنا اسمي شادي. وحشتني قوي قوي والله وحشتني قوي. شادي قلبه دق جامد وقال لها طيب بس عشان انا بتكسف. انت بتتكسف؟ وده من امتى بقى ان شاء الله؟
عايزة ايه يا عشقي؟ ما تحوريش عليا. مشكلتك انك حافظني قوي. وانت بقى شايفة ان دي تكون مشكلة؟ لا طبعا، ده انت اقرب صاحب ليا، ده انت حتى اقرب ليا من غرام كمان، وانت عارف كده كويس. بس من ساعة تانية ثانوي وموت بابا وانت ما بقتش تيجي عندنا، والشركة واخدك مننا. انت عارفة يا عيش ان بابا موصيني على الشركة الصغيرة دي وعايزني اكبرها. يعني الشركة اهم مني قوي كده، ولا عشان مامتك محذرة عليك ان انت ما تجيش عندنا؟ انتي اهم حاجة في حياتي كلها يا عيشي، وانا اللي مربيكي وكنت بهتم بيكي اكتر من اخواتي واكتر من غرام كمان. ما هو عشان كده انا طالعه لك بتاعت مشاكل ومصايب وبس. هتفضلي اللي مضى، مش هتتغيري ابدا. ليه بس كده يا شبح؟ ده انا كيوت حتى. ايه يا بنت الكلام ده؟ انت جبت الكلام ده منين؟ انت اتغيرتي قوي. لو لسه، ده انا لسه هبهرك. هو انت شفت حاجة يا زميلي؟ زميلي؟ لا خلاص، انا كده اتأكدت انك فعلا اتغيرتي. طيب بص بقى، انا كنت عايزاك توديني الكلية كل يوم لحد ما افك الجبس، بما انك اخويا وابويا اللي مربيني بقى. شادي يقول لها بدهشة: رجلك اتجبست من ايه؟ لا مفيش، عربية خبطتني قدام الجامعة. ماشي يا حبيبتي، عينيا ليكي، اهم حاجة راحتك. حبيبي يا شادي، اقسم بالله. شادي قلبه كان بيدق بشدة من كلام المجنونة اللي كانت بتقوله بهزار. هي مفكرة أخوها وأبوها، لكن هو بيعتبرها كل حياته. باي بقى يا شوشو، هستناك الصبح. يا بنت إياكي أسمعك بتقوليلي شوشو دي تاني، هنتقم منك بكرة بسبب الكلمة دي. وأنا مستنية انتقامك يا قلبي. باي بقى. ماشي يا حبيبي، باي. أما في أوضة غرام، كانت بتفكر في اللي اسمه أدهم. اتمنت لو هي تقابله مرة تانية علشان تقدر تاخد حقها منه كويس قوي، لأنه معجبهاش الطريقة اللي كان بيتكلم معاها بيها. صورت رجل أختها وقررت تنشرها على الانستجرام علشان الناس يدعوا لأختها. تاني يوم الصبح صحى شادي بنشاط على غير عادته، حتى والدته استغربت منه. والدته اللي كانت كلها غرور طلبت من الخادمة إن هي تحضر له الفطار، لكن هو رفض. شادي يقول لها: لا يا ماما، أنا هفطر مع عمرو، هفطر مع عمرو في المكتب. باي بقى. ماشي يا حبيبي، خلي بالك من نفسك، أنا هصحي إخواتك وبعدين هروح للنادي. في شقة في المعادي هنشوف ريان مع واحدة من فتيات الليل. ما هو كان سهران طول الليل في مالها ليلي. ايه يا منى، ده ريان ده كنت بتقولي من شوية ان هو دكتور، وكمان بيدي للطلبة محاضرات في الجامعة. ما هو ده بقى الجانب التاني من شخصيته، اخلاقه واخدة اجازة، زر نسا من الاخر. وفي حاجة تالتة كمان هنعرفها كمان شوية. هي مين عشق دي يا ريان؟ ريان استغرب من سؤالها وقال لها: هي مين عش؟ وانت ليه بتسألي يعني؟ اصل انت طول الليل بتناديني باسمها. ريان بغضب شديد وكأن شياطين العالم ظهرت قدامه: طب يلا غوري من هنا، لما احتاجك هبقى اتصل بيكي، يلا مشي. البنت خافت من صوته، أخدت لبسها وطلعت من المكان بسرعة. أما هو دخل على الحمام واستحمى ولبس لبس شيك جدا وراح للجامعة. أدهم كان مستني غرام على أول الشارع، وأول ما لقاها نازلة لوحدها قعد يزمر لها كأنه يعني شافها صدفة. خرج من العربية يقول لها: آنسة غرام، هو أنت رايحة فين؟ اصطبحنا على الصبح. مادام ما أنا اصطبحت بوشك يبقى اليوم بقى باين من أوله. والله انت ما تستاهلي تركبي عربية زي دي اصلا، انت اصلا اخرك تركبي عربية كارو. شكلك كده ناوي نكد على الصبح. تمام، وانا مستعدة، مفيش مانع من شوية تسلية كده على الصبح وياك. غرام ركبت العربية ورزعت الباب وهي بتقوله: انا عايزة اسألك سؤال. اسألي طبعا. هو انت مصدق نفسك انك دكتور؟ قال لها بغمزة: لا بصراحة مش مصدق، لكن انت شايفاني أليق في ايه يعني؟ زبال. راح شادي لشقة خالته علشان ياخد عشق ويوصلها للكلية. كان رايح قبل ميعاد الكلية بساعة علشان يسلم على خالته. قد ايه كان حزين على الحالة اللي هم فيها، وهو مش قادر يساعدهم بسبب مامته. كان متضايق جدا من مامته. حضن خالته وسلم عليها. بعد كده خالته قالت له: انت وحشني قوي قوي يا واد يا شادي، كل الغيبة دي لا، اعمل حسابك بقى هتفطر معانا النهاردة. ده انت اللي وحشاني قوي قوي يا خالته، انا اصلا جاي عشان افطر معاكم النهارده. طب خلاص ادخل صحي يا حور على ما احضر لكم الفطار.
دخل شادي للأوضة وقفل الباب وراه لأن عشق بتكره إن باب أوضتها يكون مفتوح. هو عارف إن هي مش هتزعل منه علشان هو اللي مربيها وهما متعودين على كده، لكن أول ما دخل سرح في جمالها الطفولي. كانت لابسة بيجامة وهوت شورت. قلبه كان بيدق جامد أول ما شافها. حس إنه مش هيسيطر على نفسه. حاول يعمل أي حاجة تخرجه من الإحساس اللي جواه. قرب منها وقرب من شعرها ومسكه في السرير. كان بيقول جواه عمري ما هسيب أي حد غيري ياخد الجمال ده كله مني. انت هتبقي بتاعتي، بتاعتي أنا وبس يا عش، وقريب أوي كمان. صحها ورجع خطوتين لورا. أول ما فتحت عينيها وشافته كانت لسه هتقوم بسرعة، لكن ما عرفتش تقوم من شعرها فقالت له بضيق كده من أول يوم عملت فيا مقلب. فكلي شعري وبطل رخامة. بس والله لو أوريك يا شوشو كده مادام فيها شوشو يبقى خلاص مش جاي يمك كده يعني. طب خلاص أنا زعلانة منك. قرب منها يفك شعرها وقال لها لا لا، هو أنا أقدر على زعل حبيبتي؟ كل دي غيبة تغيبها عني يا شادي، وحشتني. قرب منها وضمها. أما هي قالت له أخيرا رجعت أشوفك من تاني، أنت ما تعرفش أنا بحبك قد إيه. كان بيتمنى يدخلها بين ضلوعه، بيعشقها من وهي طفلة، لكن هي بتعامله على إنه أخوها أو أبوها لأنه هو اللي رباها. بعدها عنه قبل ما يفقد سيطرته وقال لها يلا بقى البسي علشان نفطر ونروح الجامعة وبعدين أخدك أوريكي الشركة بعد ما كبرت وحلوت زي كده. يعني أعتبر إن دي معاكسة؟ قشطة. طب يلا اطلع بقى واقفل الباب وراك علشان أغير لبسي. شادي بمكر طب ما تغيري، ما أنا كنت بغير لك زمان. بطل قلة أدب واطلع بره. أديك قلت زمان لكن أنا دلوقتي كبرت. وشها احمر وكانت مكسوفة جدا. كان بيتمنى يفطر بيها هي، لكن طلع بره وسابها عشان تغير لبسها. لبست عشق فستان قصير جدا وهي قصده ان هي تثير غيرة شادي علشان تشوف بيحبها ولا لا. انصدم شادي من جمالها الرقيق وعينيها احمرت اول ما تخيل ان في غيره هيشوفها بالشكل ده، وقال لها ايه اللي انتي لابساه ده؟ ادخلي غيريه حالا وبسرعة. قصدك يعني ان هو وحش؟ لا هو حلو قوي وهي دي المشكلة، بس قصير وانا مش هسيبك تخرجي معايا كده. يعني افهم من كده انك بتغير عليا؟ لا طبعا، بس ما ينفعش تدخلي الشركة معايا كده وفيها شباب كتير. عشق كانت فرحانة لانه بيغير عليها وقالت له خلاص ماشي اخر مرة بقى صدقني. عش ما تختبريش صبر يا عشق وادخلي غيري لبسك، اصلي قسما بالله لو ما دخلت تغيريه حالا لكن ليا تصرف مش هيعجبك ابدا. مسكها من ايديها ودخلها على اوضتها وقال لها دقيقة واحدة هستناكي بره تكوني غيرتي اللي انت لابساه ده، فاهمة؟ قال الكلام ده بصوت عالي جدا خلى عشق تخاف من نبرة صوته وسكتت. فقال لها رد عليا بقولك. عشق تقول له بعناد لا مش فاهمة ومش هغيره. عش خلي يومك يعدي على خير وما تخلينيش اعلي صوتي اكتر من كده عشان طنط. والله لو مغيرتيه دلوقتي لكن مغيرهولك انا بنفسي. ها ايه رايك؟ لا لا خلاص هغيره حالا، انا اصلا غيرته. ابتسم شادي وقال لها خلاص عرفت نقطة ضعفك كده هستعملها دايما علشان تسمعي الكلام. خرج شادي من الأوضة وسابها عشان تغير لبسها. تعالوا نروحوا في العربية ونشوفوا حوار غرام وأدهم. بعد الكلمة اللي هي قالتها له وقف العربية وكانت ايده في شعرها وهو بيقول لها بدي انا يا بنت سكتلك من امبارح، لكن قسما بالله لو ما عدلتي نفسك معايا لكون عدلك بنفسي. طيب خلاص خلاص سيبني انت بتوجعني على فكرة. ايوه كده خليكي زي الشطرة واحترمي نفسك. نزلت دموعها وقالت له طيب نزلني هنا لو سمحت. هو انت ليه بتعيطي دلوقتي؟ بصت له بضيق وقالت له بقولك نزلني، هو انت كمان ما بتفهمش؟ ما كملتش كلامها لانها اتفاجئت لما قرب منها. كانت جميلة جدا وما قدرش يقاوم جمالها. كان بيلعن جمالها من جواه وبعد وقت سابها وكانت محرجة جدا منه. فكمل وقال لها ها كنت بتقولي عايزة تنزلي فين؟ ما قدرتش تنطق من كتر إحراجها. خافت يقرب منها تاني فقال لها أيوة كده شاطرة بتسمعي الكلام. غيرت عشق فستانها ولبست فستان محتشم عن اللي قبله وكان جميل جدا. كانت زي الملكة. فقال لها العسل ده كله يبقى بنت خالته؟ يعني القمر ده هو اللي ابن خالته؟
شادي قال لخالته إن هو هياخدها معاه للشركة وهيجيبها بالليل، وخالته وافقت لأنها شايفة إن بنتها في أمان مع شادي ابن أختها. أما في العربية شادي يقول: أنت حلوة أوي يا عشقة على فكرة. وأنا عارفة على فكرة. إيه يا عم الثقة دي كلها، بالراحة علينا شوية. أنت ليه ما كنتش بتسأل عني يا شادي ومش معبرني، ولا كأنك كنت مربيني، سبتني في أسوأ الظروف لوحدي؟ هتعرفي الإجابة بعدين، بس اللي عايزك تعرفيه دلوقتي إني ما سبتكيش لحظة، كنت بطمن عليكي. حاول إن هو يغير الموضوع وكمل وقال: إيه رأيك يا عم الشبح كده نروح نتفسح ونخلع من الكلية النهاردة؟ عشان ماما تعلقني وكمان تسأل أختي عليا. لا لا، مش هينفع. طيب خلاص، هستناكي لما تخلصي المحاضرة ونطلع سوا. ليه، هو أنت ما عندكش شغل النهاردة؟ أنت أهم من الشغل. وصلوا الكلية، فتح لها الباب ولاحظ إن هي مش قادرة تدوس على رجليها، فقال لها: مادام ما انت رجلك بتوجعك معرفش جيتي ليه. في الوقت ده كان وصل ريان وكان واقف بيشوف كل الكلام ده، فقالت له: العلم بقى يا باشا. طيب ايه رأيك بقى لو عملت حركة مجنونة دلوقت؟ بصت له بعدم فهم وقالت له: زي ايه يعني؟ قال لها زي كده وشالها فجأة وكان ماشي بيها. قالت له: شادي انت اكيد اتجننت، نزلني. ايوه انا مجنون ومش هسيبك غير لما ادخلك لحد جوه. يا شادي الناس بتبص علينا، نزلني بقى، لو حد من الدكاترة شافني كده هيرفضوني من الكلية. ما حدش يقدر يرفدك، انت عارفة كده كويس، ده انا بأمر مني بس اهدلك الكلية. لا يا جدع، مش للدرجة دي يعني. احمرت عيون ريان من شدة الغضب وهو شايفه شايلها كده قريبة منه جدا. قرر يروح للمحاضرة بسرعة علشان المجنون ده ما يدخلش بيها على المحاضرة. ده هو طلع عارفه كويس قوي، كان أكبر صديق له ودلوقتي بقى أكبر عدو. كان قلب شادي بيدق بشدة لما كان شايلها وكانت قريبة منه. وفعلا دخل ريان على المحاضرة، ولما لقاه دخل اضطر ينزلها قدام الباب. فأختها قالت: تعالي يلا يا عشق لما اسندك علشان ادخلك. اخبارك ايه يا غرام، كويسة؟ غرام بضيق لانها مش بتطيقه. الحمد لله بخير. دخلت عشق وغرام للقاعة، سمح لهم بالدخول علشان رجليها وابتدى يشرح. لكن عشق كانت سرحانة في شادي لما كان قريب منها وشايلها. أما ريان أخد باله من كده واستنتج إن هي بتفكر في الشيطان اللي كان بره من شوية. هو اتضايق جدا وقرر إن هو ينتقم، وطلب منها إن هي تستناه بعد المحاضرة علشان صمم إن هو يديلها درس. طبعا استغربت عشق، لكن استنته لما المحاضرة خلصت. الكل ماشية وكانت أختها واقفة معاها. فريان يقول بضيق: أنا قلت أنا عاوز عشق وبس. طيب ما أنا أختها يا دكتور، وبعدين عشان رجلها ما حضرتك عارف. أختها ولا مش أختها، أنا قلت عايز عشق وبس. خافت غرام من صوته وقالت لأختها بعد ما دخلتها المكتب: بصي أنا هستناكي برا على ما تخلصي. خرجت أختها فقال لها: عايزك تعملي لي بحث عن، وقال لها على أسماء البحث اللي عايزها. وبعد كده قال لها: ويجي لي بكرة، وده بتاع أعمال السنة، وإن كنت هختارك في الفريق اللي هيتدرب ولا لأ. البحث لو ما جاش بكرة اعتبري الفرصة ضاعت من إيدك. إزاي بس يا دكتور أعمل كل ده النهاردة؟ وبعدين ده صعب قوي، وصعب أخلصه النهاردة كمان. إزاي يعني صعب؟ أمال داخلة كلية طب ليه؟ ولا فاكراها لعب عيال؟ وإيش معنى أنا بس اللي أعمله؟ ما الدفعة كبيرة أهي، ما كلك يشتركوا فيه. اللي أنا قلته يتنفذ. هو أنت هتعرفيني شغلي ولا إيه؟ يلا امشي من قدامي. وتاني مرة الأحضان والحاجات دي ما تحصلش في الجامعة، في حاجة اسمها شقق. عشق بصدمة: شقق؟ تصدق إنك واحد مش محترم، وأنا مش هبرر لك أي حاجة. خليك واخد الفكرة دي عني عادي يعني، عشان أنت أصلا ما تهمنيش. مسك ايديها بقوة، فجت ترفع ايديها التانية فمسكهم هما الاتنين وخلاهم ورا ظهرها. قربها منه جدا لدرجة ان هي كانت لازقة فيه. انت عارفة لو ما سكتيش انا هعمل فيكي ايه؟ هو اللي بلاش تعرفي عشان انت مش قدي. بدي انت ازاي تتجرأ يا حيوان وتمسكني بالشكل ده؟ قربها اكتر وهو بيقول لها: يعني هو حلال اللي بره وحرام عليا؟ قال الكلام ده وقرب منها وكأنه بيعاقبها على اللي عملته من شوية ووقوفها مع شادي. وفجأة اقحم شادي المكتب وبصوت زلزل الجامعة كان بيقول: ريان!
أهلا يا حبايبي، شفنا في الحلقة اللي فاتت لما شادي دخل عليه المكتب واتفاجئ لما لقاه بيقرب من حبيبته وحب حياته عشق، وكان بينادي بصوت عالي جدا كان بيزلزل المكان كله. عشق جرت بسرعة على شادي وحضنته جامد وهي بتعيط وتقوله: شفت يا شادي، شفت عمل معايا ايه؟ أنا عايزة حقي منه. شادي ما كانش عارف يهدي نفسه ولا يهدي عشق. اطلعي بره يا عشق، استنيني بره في العربية، أنا جاي وراكي. طلعت عشق بره وما كانتش قادرة تدوس على رجليها. ريان بص لشادي بتحدي وهو كمان بدله النظرة بتحدي أكبر. يا ريان باشا تاني، واضح إن الزمن مصر إن إحنا نتقابل ونتعارك من جديد. ريان يقوله بثقة: ودايما أنا اللي بفوز. شادي يقوله بضيق: تفوز بأي حاجة إلا حبيبتي يا ريان. ريان بعد ما سمع كلمة حبيبتي ما بقاش قادر يسيطر على غضبه. ريان محترف في الملاكمة وده ساعده لأنه استعملها كذا مرة مع شادي. زمان أنا سبتك تفوز وتتسلى بفاطمة عشان ما كنتش بحبها، لكن دلوقت لا يمكن أسيبك تتسلى عشق عمرك ما هتقدر تبعدني عنها لأنها ببساطة بنت خالتي. هنشوف مين فينا اللي هيفوز بحبها. هو ده تحدي زي بتاع زمان وهتخسر يا شادي زي كل مرة. إياك تقرب لها يا ريان، إياك. عشق بتاعتي أنا وبس، فاهم؟ الغضب عماهم هما الاتنين. ابتدوا هما الاتنين يتعاملوا مع بعض من غير أي رحمة. ريان يقوله هو بيتنفس بشدة: هو أنت مفكر إن عشق لما تعرف إنك تبع المافيا هتحبك؟ ما حدش يعرف الحكاية دي غيرك، ولو عشق عرفت صدقني انت كمان هتكون خسران، لاني وقتها انا هقول لها ان انت رئيس المافيا نفسه، وشوف بقى هي هتعمل ايه وهتنفضح ازاي في كل مكان. قال كلامه ده ومشى من المكتب وكان في قمة غضبه. وريان كان في نفس الحالة، ما تفرقش كتير عنه، كأنه بركان هو كمان. ريان كان خايف جدا على عشق، لو عرفت بالكلام ده هيكون في خطر على حياتها من الرؤساء اللي في المافيا الأمريكية. وصل شادي عند العربية، مسكها من دراعها ودخلها جوه. قال لها بضيق شديد: انت ايه اللي يخليك تستني جوه لوحدك في مكتبه؟ عشق كانت دموعها بتنزل وما كانتش بترد عليه، فتعصب اكتر وقال لها: رد عليا يا عشق بقولك. عشق وهي بتعيط: هو اللي طلب مني بحث اروح اوديهوله بكره عشان يشغلني في المستشفى، ما كنتش اعرف ان هو كده. شادي بضيق: والله لو اوريك يا ريان. هو انت تعرفه يا شادي منين؟ ها لا انا معرفوش، انا بس اللي عمله معاك النهارده يعني. طيب يا شادي معلش بقى، انا مش هعرف اروح معاك الشركة النهاردة، روحني عشان اعصابي تعبانة والحق اعمل البحث. ماشي يا عشقي، مش هضغط عليكي، كفاية اللي انت فيه. شادي وصل عشق لشقتها وكان في طريقه للشركة وشاف بنت أقل ما يتقال عليها إن هي ملاك. كانت جميلة جدا. ركن العربية، لبسها كان جميل جدا. معقول يكون في جمال زي ده في الشارع كده من غير أي مأوى؟ علشان كده خرج من عربيته وقال لها: مالك يا صغنونة انتي، في ايه؟ فيكي حاجة؟ صغنونة في عينك، ده أنا عندي 18 سنة. شادي تنح وقال لها: ها 18 سنة ازاي؟ ده انت عاملة زي الطفلة. انا طفلة؟ ده انت اللي عجوز. ضحك شادي على كلامها وقال لها: عجوز؟ انا عندي 30 سنة. المهم هو في ايه؟ ممكن اساعدك في حاجة؟ البنت عيطت وقالت له: انا لسه خارجة من الملجأ من يومين، مش لاقية مكان اروح فيه والشباب كلهم طمعانين فيا. شادي يقول لها بخبث: طيب أنا عندي شقة غير الفيلا اللي أنا ساكن فيها، هقعدك فيها واللي تحتاجيه هجيبهولك، يلا تعالي معايا. طيب وأنا إيه اللي يخليني أثق فيك؟ انتي شايفة شكلي وعربيتي يعني، لو عايز واحدة هيكون قدامي 10، مش مستنيكي انتي يعني. فريدة عندها 18 سنة، ما تعرفش إن كان عندها عيلة ولا لأ. جات لي الدنيا وهي في الملجأ، قصيرة وعنيدة وعندها كبرياء على الرغم من الظروف اللي هي مرت بيها. ما بتسمحش لحد إن هو يتحكم فيها. بتحب تقرأ علم نفس كتير. أدهم دخل على ريان كالعادة من غير ما يخبط، فريان يقوله بصوت عالي جدا: هو أنت ما بتخبطش على الباب ليه يا حيوان؟ هو في ايه؟ مالك يا ريان؟ هو انا عمري خبطت على الباب؟ لا عمرك ما خبطت. اديك قلت اهو، هخبط ليه يعني؟ مالك بقى؟ تصدق انك شخص بارد.
ما بلاش انت اللي تجيب سيرة البرود، اصل انت ابرد شخص في العالم. المهم جاك كلمني وبيقول ان هو عايزك ضروري الاسبوع ده علشان في شحنة هتوصل وما حدش هيعرف يعملها غيرك. طيب ما تروح انت، انا لسه راجع من سويسرا وعملت عمليات كتير. يا ريان افهم بس، انت لازم تروح المرة دي لان بعدها هيكون في اجتماع لكل رؤساء المافيا في العالم وانت طبعا من ضمنهم، وهيشيلوا ناس وهيعينوا ناس تانية. حس كده بقى لازم اروح علشان محدش ياخد مكاني. ادهم يقوله بشك، تقصد مين؟ حد معين يعني بكلامك ده؟ اقصد شادي. ياه، انت ايه اللي فكرك بيه دلوقتي؟ انا سمعت ان هو في مصر من شهر وشكله كده بيخطط لحاجة كبيرة. انا عايزك تعرف لي هو بيخطط لإيه بالظبط، عايز اخباره تكون عندي اول باول. تمام، ما تقلقش، كل معلوماته هتكون عندك. انا خارج دلوقتي، يلا سلام. كانت قاعدة عشق وغرام جنب بعض على السرير، لكن كل واحدة فيهم كانت سرحانة في اللي حصل لها. عشق تقول في نفسها، رغم ان انا ما بحبهوش وبكرهه، لكن مش عارفة ليه قلبي دق. اول ما قرب مني حسيت ان قلبي هيطلع من مكانه، لكن لا، ده حيوان ازاي يعمل معايا كده؟ والله لو اوريك يا ريان، استنى عليا بس. اما غرام تقول لنفسها، ماشي يا ادهم يا بقى انا تمسكني من شعري وتبوسني وتقل من كرامتي كده؟ ما كنتش اطلع عفاريتي عليك، ما بقاش انا غرام. وابتسمت بشر وهي بتخطط للمقالب اللي هي ناوية تعملها معاه. في شقة شادي الخاصة بيه في المعادي يقول لها، ها ايه رأيك؟ ما كنتش تحلمي بيها طبعا. فريدة تقوله، بجد انا متشكرة جدا لحضرتك. هو حضرتك اسمك ايه؟ انا اسمي شادي يا ستي، وانت بقى اسمك ايه؟ انا اسمي فريدة. ماشي يا فري، ادخلي خدي شاور على مطلب اكل، هتلاقي فيه جوه هدوم بنات كتيرة جدا في الدولاب، خدي اللي انت عايزاه. بصت له باستغراب وقالت له، هو في حد ساكن هنا او حضرتك يعني متجوز؟ لا انا مش متجوز، وما ترغيش كتير. ماشي حاضر. دخلت فريدة على الحمام وما كانتش عارفة تفتح المية في البانيو، لأنها بكل بساطة اتربت في ملجأ من وهي عندها 5 سنين. فنادت بصوت عالي وهي بتقول، يا شادي شادي، أنا مش عارفة أشغل المية. ضحك شادي بشدة عليها وهي احمر وشها. دخل للحمام وشغل المية، لكن المية نزلت عليهم هما الاتنين. بصت في وشه الوسيم اللي كان جميل جدا وابتدى قلبها يدق، وما هيش عارفة ايه هو السبب. اما هو سرح في جمالها، حس بحاجة تجاهها، لكن افتكر عشق وطلع بسرعة من المكان. شادي كان بيقول لنفسه وهو خارج، ايه يا شادي، هتخون عشق ولا ايه؟ دي بنت زيها زي اي بنت عادي يعني، ما تخليش اي حاجة تأثر عليك. أما فريدة حطت إيديها على قلبها وكانت مستغربة لأنه كان بيدق بشدة. بعد ساعة سمعت دقة على الباب وشادي قال لها، ايه يا بنتي، هو انتي متي جوه ولا ايه الحكاية؟ ضحكت فريدة وقالت وكأنها طفلة، المية حلوة قوي. لا والله، طب يلا خلاص عشان الأكل وصل، عايزين ناكل قبل ما الأكل يبرد. خرج شادي علشان الراجل بتاع الدليفري كان واقف على الباب. أما فريدة افتكرت إن هي نست تجيب اللبس من الدولاب معاها للحمام، فلفت الفوطة وقررت تطلع بسرعة. لكن للأسف كان وقت دخول شادي علشان يجيب الفلوس لعامل الدليفري، وأول ما شافها بالمنظر ده كان مصدوم جدا، ما كانش قادر حتى يرمش بعينيه، كان خايف لا تختفي من قدامه. ما كانش متخيل إن هي حلوة أوي للدرجة دي، لكن هي انخضت وصرخت في وشه ورجعت بسرعة تجري على الحمام. طلع شادي يحاسب عامل الدليفري، فسمعت الصوت وطلعت بسرعة من الحمام في اتجاه الأوضة. وقفت قدام الدولاب وكانت مصدومة لأن اللبس اللي في الدولاب كان محرج جدا بالنسبة لها، كان مكشوف زيادة عن اللزوم. حاولت تختار منه حاجة يعني تكون نوعا ما. بعد ما لبست اللبس كانت بتقول لنفسها، معقول اللبس اللي أنا لابساه ده يكون هو ده أكتر حاجة محترمة عنده؟ خرجت علشان تاكل لأن بقالها يومين ما كلتش حاجة، كانت جعانة جدا. أما شادي أول ما شافها كده كان متنح قدامها. إزاي قدرت إن هي تلبس لبس زي ده قدام راجل؟ يبقى هي أكيد اللي قصده تعمل كده. ابتدى يقرب منها وهي ترجع لورا، ابتدت تخاف من نظراته. قدر إن هو يحاصرها بإيديه الاتنين وقال لها، إيه اللي انتي لابساه ده؟
ده والله أكتر حاجة لقيتها محترمة عندك في الدولاب. قرب من ودنها وقال لها: هو أنت حقيقي ولا ملاك؟ بلعت ريقها بصعوبة، زادت دقات قلبها، فلتت منه بسرعة وطلعت تجري من قدامه. أما هو كان عمال يضحك بشدة على القصيرة المجنونة، وانتبه لحاله. كان بيقول لنفسه: ايه اللي انت كنت هتعمله ده يا مجنون؟ دي واحدة قد بنتك، اوعى تنسى عشقي وحبك ليها. مشى في اتجاه الأكل، وأول ما شافها وهي بتاكل بنهم كان مستغرب لها كأنها ما كلتش أبدا في حياتها، فقال لها: ايه يا بنتي، بالراحة شوية هتزوري. فريدة ما قدرتش ترد عليه من كتر الأكل، فضحك وقال لها: لا، ده أنا كده هخاف على نفسي، أنا ماشي. بصي، أنا هروح، ما تقلقيش، أنا جبتلك أكل في التلاجة يكفيكي كتير، وفي تلفزيون للتسلية، وكمان في موبايل في الأوضة اللي انت كنت فيها عشان تكلميني. هبقى اتصل عليكي بيه، ومفيش غير نسخة مفتاح واحدة هخليها معايا عشان لما أجي، وعشان انت كمان ما تتوهيش. انت ما تعرفيش حاجة هنا. يلا باي. ابتسمت فريدة وقالت له: أنا متشكرة جدا، مش عارفة من غيرك كنت عملت إيه. رجعت تكمل أكلها بنفس الطريقة، لكن قبل ما يخرج جاله اتصال، ورفع التليفون. كان المتصل بيقوله: يا باشا، عشق هانم اللي احنا كنا بنراقبها لحضرتك انخطفت من نص ساعة ومعرفناش نلحقها. انت بتقول ايه؟ والله يا باشا، كانوا ناس كتيرة ومجموعة كبيرة جدا، كان شكلهم يخوف، ودخلوا خدوها، لكن ما خدوش أي حد من أهلها. إحنا ما قدرناش نتصرف. أمال أنا معينكم ليه يا ولاد يا باشا، بقولك المجموعة كانت كبيرة، كانوا أكتر من 80 واحد، وكمان كانوا مسلحين كأنهم عارفين إن هي متراقبة وكل حاجة. قفل الخط بغضب شديد وهو بيقول: عملتها يا ريان، عملتها، والله ما حسيبك، والله ما هرحمك. اتفزعت فريدة من نبرة صوته، مشت وراه ببطء قبل ما يطلع. كانت مترددة من كتر خوفها، لكن قالت له: شادي، هو في ايه بالظبط؟ وانت مال اهلك؟ غوري من وشي يا شحاتة، ده انت وشك فقر عليا. قال لها الكلام ده ومشى بسرعة من قدامها علشان ينقذ عشق من الوحوش، وكمان من المافيا اللي ما بترحمش. أما فريدة كانت في حالة من الذهول والصدمة. إزاي اتحول معاها كده بسرعة؟ شافت جزء من شخصيته كانت أول مرة تشوفه. قررت تطلع من المكان وتمشي بعيد عنه وعن العالم بتاعه، لأنه هو غلط في حقها، وهي عندها كبرياء ومش هتتنازل عنه مهما كان. لكن اتفاجئت لما لقت الباب كان مقفول، وافتكرت كلامه إن مفيش غير مفتاح واحد بس وهو معاه. قعدت على الأرض وكانت عمالة تبكي على حالها. أما عند عشق كانت عمالة تعيط، مش عارفة مين اللي جابها في المكان ده. كانت عمالة تصرخ وتقول: انتوا مين يا ولاد والله لا عرفكم قيمتكم. دخل ريان يقول: هي القطة طلع لها لسان وبقت بتتكلم. اتفاجئت عشق لما شافت ريان قدامها، فقالت له بضيق: انت ازاي تعمل فيا كده يا حيوان؟ انت مش معقول تكون بني آدم. أعلى صوتها لأن ريان في ثواني كان ماسكها. كان بيقول لها بغضب شديد: بقى انت طول الأسبوع قدام عينيا وما عرفتكيش؟ هو أنا بدور عليكي من سنين، انت واختك والست الوالدة. والله لندمكم على اليوم اللي خلى محمود الشامي يكون أبوكم. عشق بدموع: هو بابا ماله ومالك؟ وإيه علاقتكم ببعض؟ أنا مش فاهمة حاجة. لا لا، اوعي تكوني مش عارفة. والله انا ما اعرفش اي حاجة، وبعدين اخلص بقى وروحني، انا عايزة اروح علشان رجلي بتوجعني. تقريبا كده انت مخطوفة. هي ايه الثقة اللي انت بتتكلمي بيها دي؟ انا بقولك سيبني، انا عايزة اروح. ها، اسيبك؟ ده انا ما صدقت لقيتك يا حلوة. نزلت دموعها لان رجليها كانت بتوجعها جدا، وقالت له: هو انت عايز مني ايه بالظبط؟ هما كل الحكاية ورقتين هتمضيهم وخلصنا على كده. الورقة الأولى إنك هتكوني عضوة في المافيا المصرية، والورقة التانية إنك هتبقي مراتي، هتجوزك يعني. أما عند غرام ووالدتها حنان طلبوا الشرطة، وكانوا قاعدين يعيطوا على عشق. قررت غرام إن هي تتصل بشادي رغم إن هي مش بتحبه. غرام بدموع: أيوة يا شادي، أرجوك يا شادي الحق عشق اتخطفت، والشرطة أنت عارف ما بتعرفش تتصرف، أنا خايفة عليها قوي. شادي يقول لها بهدوء: ما تقلقيش، عشق هترجع وهتكون معاكم النهاردة أو بكرة بالكتير، وده وعد مني. هو انت ازاي هادي كده؟ انا بقولك ان هي اتخطفت، وبعدين من طريقة كلامك باين عليك انك عرفت. ازاي بقى؟ ها؟
لا، أصل وأنا جاي في الطريق سمعت ناس بيتكلموا، يعني عموما أنا جاي لكم حالا. طيب تعالى بسرعة، أنا حاسة إن أنا بموت من غيرها. طيب بصي، أنا ممكن أتأخر شوية عشان أنا هحاول أوصل لها، مش هجيلكم غير بيها. يا رب يا شادي، يا رب خلي بالك منها ومن نفسك. شادي قفل معاها الخط. أما عند عشق وريان كانت في حالة صدمة. مافيا وكمان مراته؟ معقول تكون اللي هي سمعته ده صح؟ مافية ايه اللي انت بتتكلم عنها دي؟ ده انا هوديك في 60 داهية، ده انا مستحيل اتجوزك لو انت اخر واحد في الكون. جذبها عليه بقوة وقال لها بفحيح جنب ودنها: ده انا لحد دلوقت ما طلعتش الانتقام اللي جوايا ناحيتك، بس اوعدك بسنين سودا معايا. اتوجعت من شعرها وهي بتقوله: هو انت ما عندكش غير شعري؟ صدقني اللي اشيله خالص واريحك منه. رغم ان الموقف كان صعب، لكن ريان ما قدرش يمسك ضحكته على البريئة اللي قدامه. لكن مش معقول هيقع في نفس الفخ اللي وقعت فيه والدته من باباها. افتكر والدها وعلشان كده رفع ايديه اكتر من مرة. كل ما ريان يفتكر اللي باباها عمله مع والدته ما كانش بيرحمها، علشان كده وقعت مغمى عليها. أول ما وقعت بين إيديه ما يعرفش هو ليه كان خايف عليها قوي كده. كان في حاجة جواه بتقوله إن هو يسيبها وينتقم منها، لكن كان في صوت تاني جواه بيقوله: هي الصغيرة بتاعتك إزاي تعمل فيها كده؟ الغلط غلط باباها، هي ملهاش ذنب. يا ترى مين هينتصر، العقل ولا القلب؟ لكن في النهاية القلب هو اللي انتصر وخدها وطلع بيها على أوضته. حطها في أوضته وبعد ما فحصها قامت وكانت بتصرخ بصوت عالي وكأن جات لها نوبة هستيرية، لكن هو ادالها مهدئ ونامت وسابها وراح على أوضة تانية علشان يرتاح، وطلب من الخدم إن هي لما تصحى ينادوله. ملحقش يرتاح وجاتله مكالمة من شادي اللي قاله: أهلا، ازيك يا دوك؟ يا مرحب يا مرحب، نعم. هي عشقي فين يا ريان؟ معايا، عايزها في حاجة ولا ايه؟ شادي بدي بتعجبني فيك شجاعتك. ليه؟ هو انت كنت مفكرني زيك ولا ايه الحكاية؟ شادي بغضب شديد: عشقي لو ما رجعتش النهاردة يا ريان اللي هيحصل مش هيعجبك. ريان ببرود شديد: هو انت ما تعرفش ان اللي بيعمل حاجة ما بيقولش عليها؟ عشق ملهاش علاقة باللي حصل زمان يا ريان، بلاش تقتل جواها الطفلة البريئة وتخليها تتغير زينا. عشق تكون في البيت بكرة، سلام يا ريان. قفل الخط معاه وفضل ريان يفكر في جملته الأخيرة اللي شادي قالها له. معقول تكون هي بريئة فعلا ولا تكون بتدعي البراءة؟ أكيد هي زي باباها ووالدته، هو مستحيل يثق في أي حد مرة تانية وهيفضل على موقفه. شادي راح لشقة المعادي وكان جايب معاه واحدة من فتيات الليل. كان حابب يطلع الغضب اللي جواه وياها ويعمل اللي بيحرمه ربنا. ما هو الأبطال عندنا في قصتنا كلهم شغالين في المافيا. تقريبا كده شادي كان ناسا ان هو جاب فريدة قبلها بكام يوم. قامت فريدة على صوتهم اللي كان برا، ولما شافتهم بالمنظر ده كانت في حالة صدمة وقالت له. فريدة وهي مش قادرة تصدق اللي عينيها شايفاه: هو انتوا بتعملوا ايه؟ قالت الجملة دي وكانت لسه هتجري من الباب، لكن شادي بسرعة مسكها من ايديها قبل ما تخرج. اما البنت استغربت وقالت: هي مين دي يا شادي؟ امشي انت دلوقتي، هطلبك بعدين، يلا غوري. فريدة بصوت عالي: لا، أنا اللي همشي، مش ممكن أعيش هنا تاني بعد اللحظة دي. ما كملتش كلامها لأنه رفع إيده ونزل بيها بكل قوة. فريدة بعياط: هو انتوا ليه كلكم بتضربوني؟ هو أنا غلطت في حق مين فيكم؟ ليه الدنيا كلها بتنتقم مني؟ للحظة شادي كلامها دخل قلبه وزعل عليها بشدة، لكن افتكر عشق مرة تانية وحس إن هو عاوز يمتلك الملاك اللي قدامه، فقال لها: انت مش هتتحركي من هنا، انت خلاص بقيتي ملكي، واللي بيدخل مزاج شادي ما بيطلعش غير بمزاجه. فريدة بدي: ملكك ايه يا مجنون انت؟ هو انا اعرفك؟ ما كانش فيه غير طريقة واحدة بس عندي شادي هي اللي بيتعامل بها مع فريدة، دايما يرفع ايده. فكانت متضايقة منه وقالت له: انت بترفع ايدك عليا علشان انا بنت؟ بتسترجل عليا؟ انت اصلا مش راجل. شادي يقول لها بفحيح وهو بيقرب منها ببطء وبيفك أزرار قميصه وهي بترجع لورا بكل خوف: أنا بقى هوريكي أنا راجل ولا لأ. فريدة بعياط: لا أرجوك بلاش، أنا هعمل كل اللي أنت عايزه، لكن إلا كده.
ابتسم بخبث وقال لها أي حاجة أي حاجة. أيوة والله هعملك كل اللي انت عايزه، لكن سيبني في حالي. جذبها بقوة وقال لها أسيبك في حالك دي تنسيها خالص، لأن انت حالي، لكن انت لسه عارفني النهاردة، أرجوك سيبني، أنا مليش حد وافتكرتك انت اللي هتحميني. كلامها دخل لقلبه، زعل عليها بشدة، ضمها بحنان. طيب بس خلاص والله مش هعملك أي حاجة، اهدي بقى. فريدة وهي بتبكي، أنا عايزة الأمان، هو ده بس اللي أنا عايزاه في حياتي، أنا أستاهل إن أنا أتعامل معاملة طيبة، أنا تعبت أوي في حياتي. طيب خلاص اهدي، اعتبريني أخوكي، من النهاردة ورايح هكون أخوكي. يعني أنت مش هتعمل كده تاني ولا هتخوفني؟ بصي، هو من ناحية مش هعمل كده فأنا فعلا مش هعمل كده تاني، لكن ما أقدرش أقولك مش هخوفك، لأني بصراحة ما بقدرش أتحكم في غضبي، وده مش في إيديا، صدقيني الغضب بيعميني. فريدة بابتسامة، خلاص أنا مش هزعلك تاني أبدا أبدا يا أحلى أخ في الدنيا. ما يعرفش ليه قلبه وجعه لما قالت كلمة أخ، وحس بإحساس غريب، لكن غير الموضوع وقال لها بمرح، طيب يا ستي عاملة لنا أكل إيه النهاردة من اللي أنا جبتهولك في التلاجة؟ ضحكت وقالت له، ده أنا نايمة من ساعة ما أنت مشيت، ما عملتش أي حاجة. لا والله، طب يلا ادخلي اعملي أي حاجة على ما أخد شاور. حاضر من عينيا يا أحلى وأحن أخ في العالم كله. شادي بضيق لكن ما أظهرهوش، ماشي ماشي أنا داخل. صحت عشق من النوم وكانت تعبانة، دخلت على الحمام وأخدت شاور وخرجت وهي لفة منشفة حواليها. ندت على الخادمة اللي جت وقالت لها، كويس يا بنتي إنك صحيتي، أنا هروح أبلغ ريان بيه بسرعة. عشقت تقول لها بسرعة، لا لا أنا هروح له بنفسي، هاتيلي بس انت هدوم ألبسها عشان مفيش حاجة هنا. بصراحة يا بنتي هو مفيش أي لبس بنات هنا، لأن اللي ساكن في الفيلا ريان ووالده بس. طيب خلاص ماشي، أنا هتصرف، بس ما تقوليش لريان إن أنا صحيت، ماشي؟ حاضر يا بنتي زي ما تحبي، بس هو كان مبلغنا إن إحنا نقوله أول ما أنت تصحي على طول، ولو عرف إن أنا عرفت إنك صحيتي وما قلتلهوش هيزعق ويبوظ الدنيا. لا ما تقلقيش، أنا هنزل على طول. ماشي يا بنتي تمام، أنا نازلة. دخلت عشق لأوضة الملابس الخاصة بريان وبصت بدهشة، كان عنده كمية لبس وجزم وساعات، بالإضافة إلى إنهم كلهم ماركات عالية. عشق أخدت تيشيرت بنص كم من تيشيرتاته ولبسته وراحت على مكتبه، كان قاعد بكل هدوء. أول ما رفع عينه وشافها ما كانش قادر يصدق نفسه من جمالها، وهي كمان أول ما دخلت كانت عمالة تتأمل ملامحه بكل إعجاب. شهقت عشق أول ما لقاته، في ثواني قرب منها وكان محاصرها بإيديه وهو بيقول لها، هو انتي ايه اللي انت عملتيه ده؟ هو في ايه بالظبط؟ انت مقرب ليه كده؟ وايه هو اللي انا عملته؟ هو ايه اللي انتي لابساه ده؟ ايه اللي ملبسك هدومي؟ حلو قوي عليكي. حط ايده في شعرها وكأنها ملك له لوحده، فقالت له وهي بتتوجع، ريان انت بتوجعني، شيل ايدك من شعري. بلع ريقه بصعوبة وقال لها، ما تنطقيش اسمي ده على لسانك تاني، انت فاهمة؟ ماشي ماشي بس ابعد. ريان ما قدرش يبعد عنها وقرب منها أكتر، قومته في البداية لكن ضعفت هي كمان، وفجأة سمع صوت والده بيقول بصوت عالي جدا، ريان ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ أدهم أنا عايزة أقابلك ضروري. تمام قابليني في الكافيه. أوكي تمام يلا باي. بعد دقايق في الكافيه أدهم يقول لها، أهلا يا غرام، قلقتيني، في حاجة ولا إيه؟ قالت له بعيون حمرا من كتر العياط، أيوة عشق أختي اتخطفت ومناش عارفة طريقها لحد دلوقت. إزاي تتخطف وأنا موجود؟ أنا هلاقيها إن شاء الله، خليكي واثقة فيا بس. أنهى كلامه بغمزة، فقالت له، هو أنت في إيه ولا في إيه؟ وبتغمز لي ليه بقى إن شاء الله؟ أنا بغمز من الحلاوة اللي قدامي ومش عارف أقرب منها. احمرت خدودها وقالت له، تصدق على فكرة انت قليل الأدب. أموت أنا في الطماطم. انت عارف لو عشقي ما رجعتش بكرة أنا ممكن يحصل لي حاجة، أنا سايبة ماما في البيت لوحدها وقلت لها إن أنا هتصرف عشان ألاقي عشق وجايلك على طول، أنا بقيت خايفة أروح ألاقي ماما هي كمان مخطوفة، بجد أنا تعبت أوي. ما تخافيش يا غرام، طول ما انا جنبك، وبالنسبة للي حصل في العربية صدقيني انا اسف والله، معرفش عملت كده ازاي، لكن حسيت ان انا عايز اعمل كده.
بصت له بإحراج وقالت له خلاص مش مهم، أنا همشي بقى، لكن حاول إنك تلاقي عشق وحياة عيالك. إن شاء الله هجيبها لك، لكن بشرط لو جبتلك عشق بكرة، أو المهم يعني طمنتك عليها، هنبقى أصحاب جدا ومع بعض دايما وننسى كل اللي حصل. وأنا موافقة، يلا سلام بقى. استني بس لما أوصلك. لا مفيش داعي عشان ماما، عن إذنك. أما بالليل في شقة شادي يقول أنا بقول بقى أروح الفيلا علشان الوقت اتأخر، ده الساعة بقت 2 وانت مقعداني جنبك أتفرج على الكراتين. طيب إيه رأيك تنام هنا النهاردة وبلاش تروح للفيلا؟ شادي يقول لها بمكر والله فكرة تصدقي، بس مفيش غير أوضة واحدة وسرير واحد بس اللي فيها. طب وإيه يعني عادي، ما أنا كنت في الملجأ بننام كذا واحدة على السرير، كل واحد ينام على طرفه، مش احنا بقينا اخوات كده؟ طب حس كده بقى، يلا يا أختي علشان أنا عايز أنام. قامت وقفت وقالت له يلا بينا. جذب ايديها وقعدها على حجره فاتحرجت منه وقال لها هي فين بقى بوسة اخوكي اللي بتبقى قبل النوم؟ اتفاجئت فريدة بقبلته اللي كانت مش أخوية نهائي، لكن في النهاية هي كانت متعمدة إن تخليه يعمل كده بحركة منها. بعد عنها بصعوبة لما جاله اتصال ورن أكتر من مرة فقال له إيه يا حليم، هو في حد يتصل بحد دلوقتي؟ يا شادي أنا لسه عارف حالا إن تغيير رؤساء المافيا هيكون الأسبوع اللي جاي، ودي فرصة ليك لازم تنتهزها كويس وتنسى كل العك اللي في الأيام دي وتركز في هدفك. وبالنسبة لعيش أكيد ريان هيرجعها قبل ما يسافر. شادي بص لفريدة اللي كانت بتبتسم له وقال له أنا موافق، بس عايزك تخلص لي على أدهم وأشوف جثته أول لما أصحى. شادي يكمل بفحيح ويقول فهمت يا حليم اللي انا قلته لك يا باشا، احنا لو قتلنا ادهم في الايام دي اكيد ريان هيرجع هو كمان يعمل كده وهيكون اقوى من الاول وهيفضل كده رئيس مافيا، واحنا عايزين نشيله، يعني عايزين نضعفه ولا ايه يا باشا؟ عندك حق. طيب كده لو استخدمت عشق عشان تضعفه وتقف معانا، هي كده هتعرف ان انا تبع المافيا وهتكرهني، ودي انا بعشقها انت عارف. يعني هي لسه ما عرفتش انك تبع المافيا؟ ما اكيد ريان قال لها. لا اكيد ما قالهاش، هو بس هيستخدم الحكاية دي بعدين في حاجة كده توجع عيش. المهم يا باشا احنا كده عايزين نشوف شوية ناس كده حلوين وننهى حياتهم علشان نحط ايدينا على كام شحنة كده وهم هيعينوك رئيس على طول، وانا متأكد من قوتك وانك تقدر تعملها. بس كده ما تقلقش، هعمل كل حاجة وانا اللي همسك المافيا. تعجبني يا باشا، يلا بقى اسيبك تخطط. سلام. سلام يا حليم. تعالوا بقى نروح عند عشق وريان بعد ما بابا دخل عليه وشافه وهو بيقرب منها يقول له في إيه يا بابا، هو انت مش تخبط قبل ما تدخل؟ انصدمت عشق من رد ريان الجريء، اما سمير يقول بصوت عالي هو انت عايزني اخبط على مكتب ابني اللي محدش بيدخله غير انتصار لو كانت هتروقه اصلا؟ ابتدى يبص لعشق لقى ان فيها شبه كبير من حنان فغير تفكيره وقال له هي مين دي يا ريان؟ دي تبقى عشق يا بابا اللي انا هنتقم منها ومن اختها وامها، عشق بنت محمود. انصدم سمير، توقعاته كانت صح، بصلها بضيق وقال لها اطلعي يا بت بره بسرعة، انا عايز ابني في كلمتين. جرت عشقة على بره وقفلت الباب، لكن قررت تقف ورا الباب تسمع هيقولوا ايه علشان تعرف حتى لو جزء صغير من حقيقة الناس اللي جوه دول. اما ريان ابتسم من جواه لانه عارف ان هي مش هتفوت فرصة زي دي وان هي اكيد واقفة بتسمع، فغمز لوالده وشاور له على الباب اشارة ان هي واقفة وراه. ابتسم والده على ذكاء ابنه الشديد، أما ريان قال له بخبث بابا أنا بحب عشق ومش عايزة أنتقم منها زي ما أنا بقول، بس كل ده عشان أعرف أوصل لها وأتجوزها. سامر وعينيه على الباب وبيضحك يعني أنت بتحبها يا ابني ومش هتأذيها أبدا؟ إحنا مش عايزين نأذي حد يا ابني، إحنا ناس غلابة وفي حالنا ودكاترة ولنا قيمتنا. لا يا بابا صدقني أنا بحبها وبعشقها، بس مش عارف أعمل إيه عشان أخليها تحبني، أنا بجد ممكن أموت لو هي رفضت تتجوزني. لا يا ابني بعد الشر عليك، أنا مليش غيرك. طيب يا بابا خليها توافق تتجوزني، أنا مش قادر أعترف لها، باجي قدامها وبحس إن أنا متلخبط مش عارف أتكلم وهي مش هتصدقني. أهم حاجة يا ابني تحافظ عليها، ده انا هشيلها في عينيا يا حاج والله، واكبر دليل على كده انا هوديها دلوقتي لاهلها عشان يطمنوا عليها،
وابقى افتحها في موضوع الجواز ده بعدين. بص للباب وكمل وقال له: سلام بقى يا بابا، انا طالع اقول لها تلبس عشان اوديها لاهلها. جرت عشق بسرعة على أوضة ريان قبل ما يكتشفوا إن هي كانت برا، ما هيش واخدة بالها إن هم أصلا كانوا عارفين كل حاجة. مش قادرة تصدق نفسها إن ريان طلع بيعشقها، ما تعرفش ليه قلبها كان بيدق. كانت فرحانة جدا، ما تعرفش هي ازاي نست شادي، ازاي نست حب طفولتها في لحظة كده. لكن لما قارنت بينهم لقت ان قلبها بيدق بشدة لما تكون قريبة من ريان، ومهما عمل معاها ما زعلتش منه، هي بس عايزة تشوفه يكون كويس وبخير. انا حبيته قوي، لو اتقدم لي اكيد هوافق. غمز ريان لوالده وقال له: انا طالع لها بقى، لسه الانتقام هيبدأ، وانا معاك، لازم ناخد حقنا تالت ومتلت. اطلع وديها لامها، بس لازم يا ريان تخليها تحبك وتموت فيك كمان وتعمل اي حاجة عشانك، انت فاهم؟ عيب عليك يا بابا، سيب لنا بس الحكاية دي. طلع فوق ودخل الأوضة عند عشق، لقاها رسمت ملامح الغضب على وشها، ولا كأنها كانت بتتصنت من شوية ولا حاجة. ابتسم من جواه، كان بيقول لنفسه: ما تعرفش إن هي بتتعامل مع رئيس مافيا. قرب منها وقال لها: عش، انا بجد بعتذر على اللي حصل تحت، بصراحة معرفش انا عملت كده ازاي، لكن انا ما قدرتش اسيطر على نفسي اول ما شفتك. قالت له باحراج: طيب انا عايزة لبس. انا طلبتلك لبس ودلوقتي حالا هتلاقيه هنا كمان 5 دقايق، ادخلي انتي خدي شاور على ما يجي علشان اوديكي لاهلك. عشقة قالت له بفرحة شديدة: انت بتتكلم بجد؟ هترجعني؟ يعني انت ما كنتش بتنتقم ولا اي حاجة؟ لا، أنا مش بنتقم منك ولا حاجة، أنا بس كنت عايزك معايا الفترة دي عشان بجد تعبان ومعرفتش أعمل كده، وكان لازم أكدب عليكي. أنا مش رئيس مافيا ولا أي حاجة، لكن شادي ابن خالتك هو اللي مطلع عليا السمعة دي. قالت له بصدمة: شادي؟ مستحيل، مش ممكن شادي يطلع عليك كلام ما حصلش. قال لها بضيق وصوت عالي: انا بقول اللي حصل، مش عايزه تثقي فيا، انت حره، بس بذمتك في واحد دكتور وعنده كذا مستشفى هيبقى رئيس مافيا ازاي يعني؟ عندك حق، انا مصدقاك. طيب وورقه عضو المافيا اللي انت مضيتني عليها ايه دي؟ وكمان ورقه الجواز؟ لا، ده ورق مزيف يا حبيبتي، وانا قطعته على طول. حتى كمان بصي. راح فتح درج الكومودونو وورالها ورق متقطع كأنه هو. زعلت عشق إن هي ظلمته بتفكيرها، ضمته وقالت له: أنا مصدقاك، أنا بحبك. اتفاجئ ريان لما اعترفت بحبها، ضمها وقال لها: وأنا كمان بعشقك، بموت فيك يا عش. بعدها عنه بسرعة قبل ما يفقد السيطرة على نفسه وقال لها: يلا ادخلي خدي شاور علشان أوديكي لأهلك. حاضر، 5 دقايق وأكون جاهزة. عند غرام وحنان، غرام تقول لها: يا ماما قومي بقى، روحي ارتاحي شوية عشان ما تتعبيش. أختك يا غرام، أختك، هموت لو ما رجعتليش، ده أبوك الله يرحمه كان بيحبها أكتر مني. أوعدك يا ماما إن عشقها هترجع وأنا هنتقم من اللي عمل فيها كده. جرس الباب رن، فغرام قالت بخوف: ماما أنا خايفة أفتح، ألا يكونوا هما نفسهم الناس اللي خطفوها وجايين عشان يخطفونا إحنا كمان. ضحكت حنان غصب عنها وقالت لها: يا سلام، ده اللي يشوفك من شوية وانت بتقولي هنتقم ما يشوفكيش دلوقت. لو هما اللي كانوا هيخطفونا هما اللي على الباب، تفتكروا كانوا هيخبطوا ويحسسوكي بكده؟ ده كانوا هيكسروا على طول. روحي يا بنتي افتحي شوفي مين. قربت غرام من الباب وهي خايفة وهي بتقول: مين على الباب؟ ردت عليها عشق بفرحة وقالت لها: افتحي يا غرام، أنا عشق. غرام فتحت الباب بسرعة والاتنين قعدوا يضموا بعض ودموعهم نزلت، فريان يقول لهم: خلاص بقى يا جماعة، دموعي قربت تنزل أنا كمان. غرام بفرحة: ايه ده دكتور ريان، هو حضرتك اللي لقيت عشق؟ عشق قالت بسرعة: أيوة يا غرام، دي حكاية طويلة، هو اللي حمني منهم، أنا متشكرة جدا يا دكتور، تعال معايا علشان تشوف ماما. دخلت عشق سلمت على مامتها اللي كانت عمالة تبكي بشدة، مش مصدقة إن هي شافت بنتها، وقالت لها بحنان: بنت حبيبتي يا حبيبة ماما، وحشتيني يا حبيبتي، أخيرا رجعتي. وانت كمان وحشتيني قوي يا ماما، تعرفي دكتور ريان هو اللي أنقذني منهم. هو دكتور ريان ده يا حبيبتي اللي بيدرس لكم، ده اللي انت كنت قايلالي عليه قبل كده؟ أيوة يا ماما، هو ده. أنا متشكرة قوي يا ابني، مش عارفة أشكرك إزاي والله. قومي يا غرام شوفيه يشرب إيه بسرعة وهاتي فاكهة.
لا لا مفيش داعي، أنا همشي عشان اتأخرت، لكن بكرة هتغدى هنا وإياكم وأنا اللي بعزم نفسي كمان. تنورنا يا ابني، خلاص مستنيينك بكرة العصر. طلعت عشق توصل ريان عند الباب وقالت له هتوحشني قوي. وانت كمان يا حبيبتي هتوحشيني قوي، عايزك تعملي لي الأكل بكرة من إيدك، انت فاهمة؟ بس كده، حاضر من عينيا يا حبيبي. مشى ريان وهو بيبتسم بشر على نجاح خطته. قربت غرام وقالت لها أنا شفتك على فكرة، تعالي بقى واحكي لي كل اللي حصل. ها؟ لا أبدا مفيش حاجة، ده بس عشان أنقذني. قلتيلي عشان أنقذك فحبيتي بقى تردي له الجميل مش كده؟ وبعدين معاكي بقى، أنا ماما وحشتني، أنا رايحة أقعد معاها. عند فريدة وشادي كان كل واحد فيهم نايم عند طرف السرير. شادي يقول لها هو انت نمتي يا فريدة؟ لا لسه ما نمتش، بس انت ليه بتروح تتكلم في البلكونة؟ ليه بتروح بعيد عني مش هنا؟ لا ابدا عشان الشبكة بس. كان لسه بيقرب منها ففريدة قالت له انت عارف انا كان نفسي يبقى ليا اخ حنين عليا قوي كده، الحمد لله ان انا لقيتك. كانت قصده ان هي تفكره ان هي اخته، فقال لها بدي طيب تصبح على خير. تاني يوم الصبح شادي صحى قبل فريدة، لكن لما حس إن هي هتصحى عمل نفسه نايم. أما هي ابتدت تتأمل في ملامحه شوية، كانت مستغربة ليه قلبها بيدق بسرعة لما بتكون جنبه. قربت منه، رفعت ايديها ومشتها على وشه، وفي لحظة لقيته فتح عينيه فقالت له بصدمة هو انت كنت صاحي من امتى؟ بسها في جبينها وقال لها من أول دي. قبل ما يقرب وقفت بسرعة وقالت له صباح الخير يا أخويا، أنا هروح أجهز لك الفطار. شادي يقول لها بدي أخويا؟ طيب يا أختي روحي جهزي لي كوباية قهوة، أصلا أنا عايز أركز شوية ورايا شغل كتير أوي النهاردة. حاضر ثواني وهعمل لك الفطار الأول علشان صحتك وبعد كده القهوة. أما عند عشق صحت بنشاط غير معهود، نظفت البيت كويس قوي ودخلت على المطبخ قعدت تجهز الأكل علشان ريان جايلها النهاردة. رن تليفونها وهي في المطبخ. ألو مين معايا؟ ريان بابتسامة هو ايه الصوت الحلو ده؟ انت وحشتني قوي يا ريان. يا عيوني انتي اللي وحشاني قوي، انا بتصل بيكي عشان اقولك ان بابا هيجي معايا النهارده عشان اطلب ايدك. وقعت تليفون من ايد عشق من كتر فرحتها وكمان صدمتها. الو الو ايه يا بنتي رحت فين؟ فاقت لنفسها ومسكت التليفون بسرعة وقالت له ريان انت بتتكلم بجد؟ وهي الحاجات دي فيها هزار برضك؟ طب خلاص اقفل بقى بسرعة، انا عايزة الحق اجهز الاكل علشان يعجب عمه. قفلت الخط من غير ما تستنى رد منه. أما هو اتضايق جدا من تصرفها وقال لنفسه مفكرة نفسها هتتهنى، ده أنا هطلع عين اللي جابوكي. دخل ريان لوالده وقال له بابا أنا كلمت عشقي من شوية وقلت لها إني هتقدم لها النهاردة. ريان أنت لازم تنتقم ليا، لو بتحبني أنت عارف أبوها وأمك عملوا فيا إيه، دمروا حياتك وحياتي أنا كمان. ريان بشر ما تخافش يا بابا، هاخد لك حقك وحقي أنا كمان. ريان يا ابني اوعى تحبها يا ابني، الحب كافر يا ابني ما بيرحمش، ولا قوي ولا ضعيف. انا ناري مش هتبرد غير لما انت تنتقم منهم. ايه يا حاج ده انت شايل اكتر مني. انت ما تعرفش انا كنت بحب امك ازاي، بس طلعت خاينة وخانتني مع محمود. لازم تنتقم يا ريان لازم. انا شفت الذل وانا بربيك لوحدي من غيرها والله. يا ابني انا كرست كل حياتي ليك انت وبس، واهتميت بيك علشان تبقى دكتور قد الدنيا. لازم ترد لي الجميل بقى، لازم تنتقم لي من عياله ومراته، لازم تبرد ناري. ريان يقول له بشر هيحصل يا بابا اطمن انت بس. خلاص ماشي يا ابني، انا هروح لصاحبي اشوف عمك محمد كده في العتبة، كان متصل بيا عاوزني ضروري، هروح اشوفه عايز ايه وهقابلك هناك عند بيتهم. ريان يقول له بسخرية معقول دكتور سمير هيروح العتبة بنفسه؟ انت عارف ان عمك محمد كان صاحبي وهروح اي حتة عشانه، يلا سلام بقى دلوقتي. دخل شادي لمكتبه وكان بيخطط ازاي يتخلص من كمية كبيرة من الناس لحد ما وصل لحل ان هو يروح في اكتر الاماكن اللي بيتجمع فيها الناس الفقراء، لكن ما كانش عارف اهني مكان اللي بيكون فيه كمية كبيرة من الناس الفقراء. فنادى على فريدة. خير يا باشا، حضرتك بتنادى عليا، اي مساعدة؟ بقولك ايه يا فري، هو انت ايه اكتر اماكن بتحسي ان فيها ناس كتير وحالهم بيكون متوسط كده؟ فريدة تقوله بحزن
انت عارف ان انا كنت في ملجأ وما بخرجش، بس في مرة خرجت مع المشرفة علشان تجيب لنا لبس، وراحت العتبة عشان اللبس هناك بيكون رخيص، وكمان المكان ده بيكون زحمة قوي بسبب رخص الحاجات هناك. شادي بشر ماشي يا حبيبتي، انا بس كنت بناديلك عشان تعملي لي كوباية قهوة من ايدك الحلوة دي. فريدة قالت له بكسوف حاضر من عينيا. شادي يقول بمكر يبقى الضربة القاضية هتبقى في العتبة. نروح بقى عند سمير يقول يا محمد كل دي غيبة يا راجل يا طيب. والله يا سمير انا ما انا عارف اوصل لك غير لما البنت بنتي ورتني البتاع اللي اسمه الفيسبوك ده. ضحك سمير على كلامه وقال له قصدك الفيسبوك يا حاج. المهم انا عايزك تركز معايا في اللي انا هقوله لك ده وتفتح ودانك ليا وتسمعني للاخر. ابتدى الحاج محمد يحكي له كل اللي حصل في الماضي لانه صديق لسمير ومحمود في نفس الوقت. سمير بصدمة مش معقول يعني كل ده وانا كنت عايش في كدبة ووهم وظلمت مراتي ومحمود، منك لله يا سمية منك لله. انا ما عرفتش احكي لك كل ده زمان عشان انت هاجرت انت وابنك وما عرفتش اوصل لكم. سمير يقول بغضب ماشي يا سمية الحساب تقل قوي. ماشي يا محمد انا هضطر امشي دلوقتي علشان انا مستعجل. خرج سمير من عند محمد وهو في الطريق اتصل على ريان أكتر من مرة علشان يخليه يرجع عن فكرة الانتقام، وإن الانتقام هيكون من سمية مش من عشق وأختها لأنهم طلعوا مظلومين. لكن كان تليفون ريان غير متاح، فأخد عربية علشان يروح له على المستشفى ويحكي له كل اللي حصل في الماضي. لكن في الوقت ده كان شادي ابتدى في تنفيذ خطته، ولسوء حظ والد ريان إن هو كان موجود في المكان ده، لكن بيت محمد كان بعيد عن الموضوع ده. مفيش حد قدر يهرب من التخطيط اللي كان مرتب له شادي كويس قوي. كان في ضحايا كتير جدا وكان من ضمنهم والد ريان. انتشر الخبر بسرعة ووصل لريان، ما كانش قادر يستوعب إن والده كان من ضمن الضحايا. مش عارف ده حصل إزاي، معقول هو يكون في حلم؟ ما كانش عنده غير والده في الحياة، كان هو الأب وهو السند. معقول خلاص ضاع منه سنده؟ معقول هيرجع الشيطان من أول وجديد ويسعى للانتقام أكتر وأكتر؟ ريان بفحيح الأفعى مين اللي عمل كده يا أدهم؟ أدهم بحزن شادي هو اللي عمل كده علشان يمسك المافيا مكانك. ريان بهدوء اطلع برا وسيبني دلوقتي يا أدهم. ريان أنا مش مطمن لهدوءك ده يا ريان، اصرخ طيب أو حتى عيط اعمل أي حاجة. ريان بهدوء أكتر اطلع برا يا أدهم أحسن لك، وخد كل الخدامين اطردهم وادي انتصار أجازة لحد ما رجعهم تاني. ماشي يا ريان لكن ابقى طمنا عليك سلام. أما عند فريدة سمعت خبر موت ناس كتيرة في العتبة وابتدأ الشك يساورها. كانت قلقانة على شادي، اتصلت بيه أكتر من مرة لكن ما كانش بيرد عليها. قعدت تبكي وهي بتدعي ربنا إن شادي يكون بخير وما يكونش من الضحايا اللي في المكان ده. أما عشق كانت زعلانة جدا على موت سمير لدرجة إن أغمى عليها أكتر من مرة. قررت إن هي تروح بنفسها لريان علشان تخفف عنه شوية، لكن والدتها طلبت من أختها إن هي تروح معاها. ولما دخلوا الفيلا كانت فاضية ما فيهاش أي حد، وده خلى عشق تستغرب أكتر. أنا مش عارفة إيه الحكاية يا غرام، المفروض إن هنا كان في حرس كتير. استنيني هنا وأنا هطلع أشوفه في أوضته ولا لأ. خلاص ماشي لكن ما تتأخريش يا حبيبتي، وابقي نادي عليا لو في أي حاجة. طلعت عشقة على أوضة ريان، لقت كل حاجة في الأوضة كانت متكسرة. كان قاعد وكله برود وكان شكله متبهدل جدا. خافت عليه وقالت له البقاء لله وحده يا حبيبي. ما صدق إن هو شافها قدامه، في ثواني كان قدامها وإيده في شعرها وهو بيقول لها جيتيلي لحد عندي برجليكي. هو في إيه يا ريان مالك أنت بتوجعني؟ بقى شاد بقى انتوا تعملوا فيا كده؟ هو انتوا ليه مش عايزيني اعيش فرحان ابدا؟ ولا حتى وانا صغير ولا حتى وانا كبير، والله لندمكم على كل نفس اتنفستوه في حياتكم. عشقة تقول له بخوف ريان ايه اللي انت بتقوله ده؟ مفيش الكلام ده، وايه دخل شادي في الموضوع؟ لا هو انت يا روح امك مفكرة ان شادي ده ايه؟ ده عضو في المافيا زيك زيه. هو انت مفكرة ان انا قطعت الورق؟ لا يا قطة، انت مراتي وعضو في المافيا كمان، لكن ورحمة امي وابويا لا اعيشكم اسود سنين حياتكم. عشق بدموع
اهدى بس يا ريان، والله أنا مليش أي ذنب في أي حاجة. رفع ايديه على عشق اكتر من مرة وكانت بتصرخ بصوت عالي، وسمعتها اختها وطلعت جري على فوق. دخلت غرام لقته ماسك اختها فقالت له بضيق: انت بتعمل ايه يا حيوان، انت في اختي. بعد عن اختها فجرت عليها غرام وضمتها، وكانت عشق بتعيط وريان قلب دي: هو انت كمان هنا؟ ده كملت. قفل عليهم بالمفتاح ونزل تحت، رن على ادهم، فادهم قال له: اخيرا يا ريان، بعد اسبوع بتتصل بيا. تعالى دلوقتي حالا وهات المأذون معاك. أدهم من غير نقاش: حاضر، ثواني وأكون عندك. قفل الخط وكان بيقول لنفسه: معقول اللي أنا بفكر فيه صح؟ بس هو كان قال لي إن هو اتجوزها قبل كده على إيد مأذون كمان. أمال يا ترى عايز المأذون تاني ليه؟ مأذون إيه اللي أنت بتقول عليه ده؟ هو مش أنت متجوزني أصلا؟ غرام بصدمة: إيه؟ إيه اللي أنت بتقوليه ده؟ يعني إيه أنت متجوزة؟ عشق بدموع: هبقى أقولك بعدين يا غرام. اخرسوا بقى انتوا الاتنين، صدعتوني. بعد شوية صغيرين دخل أدهم وبص باستحقار لعشق وغرام وهو بيقول: يلا بينا يا ريان، المأذون تحت. بص ريان لأدهم بصة، هو فهمها فراح قرب من غرام ومسكها من ايديها ونزل بيها على تحت. حاولت غرام كتير تبعده عنها لكن ما قدرتش، اخدها وطلع بره. كانت لسه اختها هتروح وراها لكن ايد ريان كانت هي الاقرب، جذبها من خصرها وقربها منه جامد وقال لها: اهدي شوية، ده هتتجوز ادهم زينا بالظبط، مش عيب يعني تكونوا اخوات توأم وواحدة تتجوز وواحدة لا؟ اخر شيء كنت اتوقعه في حياتي انك تطلع بالشكل ده. كملت بغضب وقالت له: اوعى تفكر ان انا حقي ممكن اسيبه، ده انا. ملحقتش تكمل كلامها لان ايديه اترفعت عليها اكتر من مرة، وبعد كده قال لها بغضب: هو انت لسه شفتي الوش التاني؟ ده انت لسه هتشوفي معايا كتير. وقفها بضيق فقالت له بغضب: ايه هتسترجل عليا؟ ريان ما رحمهاش لحد ما وقعت وقال لها: ابقي خلي طولة لسانك تنفعك كمان شوية. كانت عمالة تبكي، مش عارفة من وجع ضربته ولا من وجع كلماته، لكن وجعها الحقيقي كان من قلبها لحد ما أغمى عليها. انكتب كتاب أدهم وغرام، والشاهد كان ريان وناس تانية كمان ما يعرفوهاش. ريان ما كانش عايز يطلع لعشق لأنه لو شافها كان بيقسم إن هو هينهي حياتها، لأن باباها وابن خالتها هما السبب في حالته وحياته دي، فقرر يروح لأوضة تانية يريح جسمه فيها. اتفاجئ شادي لما دخل لشقته اللي في المعادي الساعة 3 الفجر لما لقى فريدة في الصالة. لما حاول يفوقها لقاها مغمى عليها، فشالها وراح يحطها على الفرشة وحاول يفوقها بإزازة برفان. أول فريدة ما فاقت كانت خايفة جدا وبتبكي، وكانت قلقانة على شادي وقالت له: شادي، أنا كنت قلقانة عليك أوي، أنت كنت فين؟ مش بترد على موبايلك ليه؟ طيب بس ما تعيطيش، ده أنا أكتر يوم فرحان فيه هو النهاردة. فرحان؟ فرحان ازاي بس؟ هو انت ما تعرفش اللي حصل؟ ده 8% من سكان مصر ماتوا النهاردة. ايوه ما انا عارف، ما انا اللي عملت كده ومحدش يقدر يعمل لي حاجة، عشان لو حد موتني او حتى حبسوني المافيا هتخلص على مصر كلها مش بس 8%. انت بتقول ايه؟ هو انت تبع المافيا؟ ايوه طبعا. يلا نام انت بقى عشان انا فرحي الاسبوع اللي جاي وهعترف لحبيبتي ونتجوز وهاخدها واسافر. فريدة قلبها وجعها لكن ما بينتش كده وقالت له: هي تعرف انك شغال في المافيا؟ لا طبعا هي ما تعرفش. طيب وانا هتسيبني هنا لوحدي؟ لا طبعا انا هاخدك معايا وهقول لها انك اختي. فريدة بدي: يا سلام، طب ما انا ممكن انا كمان اتجوز عشان. ما لحقتش تكمل كلامها، كانت ايده في شعرها بعد ما علمت على وشها وكان بيقول لها بدي: لو جبتي سيرة الجواز تاني او انك تبعدي عني هتكون نهايتك على ايدي. قال كلامه ده ورماها على الفرشة وطلع من الأوضة. كانت في حالة صدمة، ايه هو التملك ده؟ ازاي بيحب واحدة تانية ومش عايزها تقرب من اي راجل تاني؟ اكيد هو مجنون، ولا يا ترى ايه هي حكايته؟ فضلت تفكر كتير، صدمات كتير اخدتها منه. اولها ان هو شغال في المافيا، وتاني حاجة انه بيحب غيرها وكمان عايز يتجوز واحدة تانية غيرها. نامت علشان تهرب من الواقع اللي هي كانت فيه. خبطت حنان بقوة على الفيلا الفجر وكانت بتقول بصوت عالي: فين ولادي يا ابن سمير؟ ولادي فين؟ اتفضلي يا حماتي، منورة.
طلعت ابن سمير وانا ما كنتش اعرف. حماتي؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت. وقعت مغمى عليها، الصدمة كانت كبيرة عليها جدا وجات لها جلطة، وهو اكتشف ده لأنه دكتور، وفي وقت قليل كان عارف إن هي هتموت، لأن الصدمة دي كبيرة جدا عليها لأنها مريضة قلب، وفعلا ماتت بسرعة. قد إيه كان فرحان لأن جزء من انتقامه خلاص اتحقق، وكأنه شيطان ورجع من جديد. قرب منها وشالها وطلع بيها على أوضة في الطابق اللي فوق، حطها على السرير وراح لأوضة عش. اتفاجئ ريان لما دخل الأوضة ولقى عشقة على الأرض، وكأن قلبه وقع معاها على الأرض لما شافها كده. شالها بسرعة وكان بيهزها، وقعد يفوقها بإزازة عطر بعد ما حطها في السرير. ابعد عني، أنا هنا ليه؟ قولي. ريان بخبث: اهدي بس يا مراتي الحلوة، ده أنا محضر لك مفاجأة هتعجبك أوي. عشقة قالت له بخوف: مفاجأة؟ ايه هي المفاجأة دي؟ مسكها من ايديها قومها وهو بيقول لها: تعالي معايا علشان تشوفيها بنفسك. طلع بيها من الأوضة وقال لها: استني دقيقة. أيوة يا أدهم، هات غرام معاك وتعالى حالا. استغرب أدهم من اتصاله في وقت متأخر زي ده، وراح على غرام علشان يصحيها في أوضتها، فقال لها: ما تقومي يا باردة، ولا كأنك اتجوزت النهاردة، ولا أي رعب حتى فيكي. بقولك ايه، أنا مش فايقة لأشكالك دلوقت، اطلع وخد الباب وراك. اهدي بس عشان مش عايزك تجربي عصبيتي دلوقت، يلا عشان ننزل تحت. قامت غرام وقفت وقالت له بحنية: هو مش احنا كنا بقينا اصحاب، وانا حبيتك كصاحبي وبقيت اشتكي لك علشان تنقذني من المشاكل؟ هو ليه دلوقتي انت اللي بتحطني فيها؟ احكي لمين انا دلوقت؟ والله انا كمان حبيتك قوي، بس الظروف هي اللي عملت كده، انا ما كنتش اتخيل انك تطلعي بنته. بصي، الحقيقة كلها انت هتعرفيها من ريان، بس اللي عايزك تعرفيه مني: انا مش هأذيكي زي ما هو هيأذي عش. ابتسمت غرام فضمها بحنان وقال لها: مش عايزك تقلقي طول ما انت معايا، بس قدام ريان اعملي نفسك انك زعلانة وانا بعملك وحش. طيب عشان خاطري حاول تخليه ما يأذيش عش، عشان خاطري انا توأمها وحاسة بوجعها. اوعدك يا غرام ان انا هحاول اوصل للحقيقة في اقرب وقت، بس طول ما احنا لسه مش عارفين الحقيقة هنتصرف وكأننا بنكره بعض. ماشي يا مراتي؟ انكسفت غرام لما قال كلمة مراتي، فابتسم وقال لها: يلا بقى بسرعة علشان ننزل قبل ما تهور على القمر اللي قدامي ده. أوعدك يا غرام لما نرجع من عند ريان هحكي لك كل حاجة حصلت زمان، وإيه اللي غير ريان بالشكل ده. والله لو تعرفي ريان ده أحن واحد في الدنيا، بس الدنيا هي اللي عملت معاه كده، وأنا واثقة فيك يا أدهم وواثقة في كلامك، وعارفة إنك مش هتكدب عليا ولا حتى هتأذيني. هو أنا هفضل واقفة كده كتير يعني؟ هو في حد قالك تقفي؟ في 100 كرسي قدامك، اقعدي على أي واحد. في الوقت ده وصلت أختها، جرت عليها بسرعة وكانت بتضمها وتقول لها: انت كويسة يا غرام؟ حصل لك حاجة؟ لا يا حبيبتي ما تقلقيش، أنا بخير، أهم حاجة انت تمام. ها، خلصتوا دراما؟ يلا بقى علشان عندي لكم مفاجأة هتعجبكم قوي. اتفضلوا يا بنات، المفاجأة في انتظاركم. أول ما البنتين دخلوا الأوضة صرخوا بصوت عالي جدا: ماما! قربت منها عشقة تقول لها: ماما فوقي يا ماما، بسرعة روحي هاتي برفان يا غرام، روحي هاتي برفان هتلاقيه في أوضة ريان، اجري بسرعة. حاضر حاضر، هجيبهولك في ثواني. جرت غرام لكن وقفها ريان من ايديها وهو بيقول لها: أمك مش هتفوق. ايه اللي انت بتقوله ده؟ سيبها بقولك، خليها تجيب البرفان، هي في غيبوبة ولا ايه الحكاية؟ لا مش في غيبوبة، البقاء لله. غرام وعشق أغمى عليهم الاتنين في نفس الوقت. ريان بابتسامة شيطانية: أدهم، خد انت غرام على الأوضة التانية وأنا هاخد عشق. ريان، ودي عشق وتعالالي تحت قبل ما تفوقهم، أنا عايز أعرف كل اللي حصل. أما عند فريدة، دخلت الحمام تاخد شاور وقررت تخرج بالفوطة لأنها كانت عارفة إن شادي لسه نايم. صحيح قلبها كان وجعها منه، لكن في النهاية هي بتتمنى له الفرحة. فريدة جسمها ممشوق زي العارضات وكمان أبيض جدا، وقفت قدام الدولاب علشان تختار حاجة تلبسها، لكن لقت إيد بتحاصر خصرها بتقربها منه بشدة. فريدة بصدمة وهي سايقة الهبل علينا: شادي، هو أنت صحيت إمتى؟ من أول ما قمتي من جنبي. شادي أرجوك ابعد، أنت بتوترني قوي. جذبها أكتر من خصرها وهمس في ودنها وقال لها:
طيب ممكن أعرف بوترك ليه؟ فريدة حاولت الثبات وقالت له يا شادي بعد إذنك ابعد شوية علشان أنا كنت عايزة أكلمك في موضوع. شادي راح قعد على السرير وقال لها بضيق موضوع إيه يا ترى؟ بص أنا هعمل لنا كده كوبايتين قهوة ونقعد في البلكونة ونتكلم، اطلع بقى لما ألبس. فريدة عملت القهوة وراحوا قعدوا في البلكونة. شادي قال لها ها يا ستي كنت عايزاني في إيه بالظبط؟ أنا كنت عايزة أشتغل. نعم يا أختي أنا قلت مفيش شغل. طيب بس سيبني أكمل كلامي، أنا عايزة أشتغل معاك في الشركة أبقى السكرتيرة أو أي حاجة تانية. إزاي يعني؟ هو أنت بتعرفي تقري وتشتغل على الكمبيوتر؟ أيوة طبعا بعرف، ده بنت مديرة الميتم كان عندها لاب وعلمتنا عليه وكانت بتجيب لي مدرس بيشرح لي الإنجليش والعربي كمان. خلاص تمام هاخدك النهاردة أشوفك، لو هتنفعي هشغلك بس مش هتعرفي يبقى ما تبقيش تزعلي مني. خلاص أنا موافقة. ممكن تفهمني بقى يا ريان في ايه بالظبط والحاجة دي ماتت ازاي؟ انا اول ما قلت لها حماتي ما استحملتش الصدمة وماتت لانها مريضة قلب. طيب وبعدين ده كده هيفتكروك انت اللي قتلتها. ما هو ده اللي انا عايزه عشان يتوجعوا زي ما انا بتوجع وشادي لسه الدور عليه. وفجأة ريان سمع صوت صرخة جاية من أوضة عشق فجرى بأقصى سرعة عنده. يلا يا شادي أنا جاهزة. يا نهارك اسود، هو انت مفكراني ممكن اخدك معايا الشركة باللبس اللي انت لابساه ده؟ هو انت رايحة كباريه هانم؟ طيب انا اعمل ايه يعني، كل اللبس اللي جوه قصير كده ومكشوف. خلاص اصبري هطلبلك فستان وهيجيلك حالا تغيريه فورا. وبعد وقت صغير طلب لفريدة الفستان ودخلت جوه علشان تلبسه. في الوقت ده رن على عشق اكتر من مرة، تليفونها مقفول بقاله يومين، ما يعرفش ليه قلبه انقبض مش عارف، خايف يكون في حاجة حصلت لها. خرجت فريدة تقوله هو في ايه يا شادي مالك؟ دخل التليفون وقال لها بص يا فريدة بعد الشركة انت هتيجي على هنا وبعدين انا هروح اطمن على عش. فريدة تقوله بغيرة عشق مين دي ان شاء الله؟ عشقة حبيبتي اللي انا قلتلك عليها اللي انا هتجوزها، يلا بينا بقى. دخل ريان للأوضة ولقى عشق بتنزف لأنها أذت نفسها، كان حزين جدا عليها وفي نفس الوقت كان خايف جدا ألا يحصل لها حاجة. بسرعة حطها على السرير وقدر إن هو يوقف النزيف ده لأنه شاطر جدا وفي أقل وقت وقف فعلا. انت مجنونة، انت ازاي تعملي كده في نفسك؟ عشقة قالت له بضعف هو انتوا ليه كلكم بتأذوني؟ هو انا مكتوب على وشي ادخلوا بوظوا لي حياتي؟ حاول الثبات وكان عاوز يضحك لكن قال لها هو انت هتدلعي ولا ايه؟ وبعدين ده الانتقام لسه في اوله يا حلوة، فوقي كده علشان ما بحبش اللي بيتهزم بسرعة. انت عمرك ما هتكون بني ادم. هو بعدين معاكي انت كده حسابك بيتقل وهتخسري كتير، وانا هخسر ايه تاني؟ ما بقاش عندي ولا اب ولا ام، خلاص انا حياتي كده انتهت، ما بقاش في اي حاجة فارقة معايا. حتى غرام؟ عشق بصدمة لا ارجوك ارجوك يا ريان اعمل كل اللي انت عايزه لكن الا غرام هعمل لك كل حاجة. رغم وجعها اتعدلت وقالت له مش انت كنت عايز تكسرني؟ ما ديك كسرتني، عايز ايه تاني؟ ما تسيبني في حالي بقى. المافيا عايزاكي يا حلوة. وانا موافقة، انا عايزة ادخل المافيا واكون عضو فيها. ايوه كده شاطرة، ابتديتي تتشجعي اهو. انا عايزة اشوف اختي. هبعتها لك دلوقتي بس اوعي تهربي عشان انت عارفة ان انا هجيبك. سلام يا قطة. الله يا شادي حلوة قوي الشركة دي كلها بتاعتك؟ ايوه كلها بتاعتي. عجبتك؟ اه عجبتني جدا، التصاميم روعة. طيب يلا ادخلي استنيني في المكتب هعمل مكالمة واجيلك. المكالمة مترجمة. اهلا بلاك. انا فخور جدا بك يا شادي. هذا لا شيء بلاك مما سأفعله الأيام المقبلة. بدأت أعيد تفكيري في تعيينك للمافيا ولكن أثبت جدارتك أكتر وستنال جائزتك فورا، ولكن قبل هذا أود أن تعرف معلومات عن عش محمود لأنها انضمت للمافيا المصرية مؤخرا وكيف تكون مؤهلاتها وشخصياتها. شادي بصدمة. أوكي ستكون كل المعلومات جاهزة في خلال 20 دقيقة. أوه تعجبني كثيرا، إلى اللقاء في اجتماع احتمال أنت قائده شادي. شكرا لك بلاك، إلى اللقاء. اتحولت ملامح شادي للغضب الشديد وكأنه تحول لشيطان مش هيرحم حد. كان بيقول لنفسه ماشي يا ريان بقى كده، أنا كده عرفت عشقي مختفية ليه، لكن والله لا هدفعك التمن وما هسيبها لك برضو علشان عشق ليا أنا وبس.
فريدة كانت ماشية في اتجاه المكتب، السكرتيرة تقول لها: انت يا بت، هو انت داخلة فين؟ هي وكالة من غير بواب، هو انت مش شايفاني قاعدة ولازم تستأذني مني؟ فريدة بصت لها بغضب شديد وقالت لها: نعم يا اختي، استأذن مين يا روح امك؟ ليه؟ هو انت مصدقة نفسك يا بت ولا ايه؟ امشي غوري من وشي، اعملي لي كوباية قهوة وابعتيها لي على المكتب. جت فريدة تدخل، وقفتها السكرتيرة قبل ما تدخل وقالت لها: هو انت مين انت وازاي تدخلي كده؟ مستر شادي مش جوه اصلا. بحركة مفاجئة من فريدة لفت دراعها، الغضب اتملك من فريدة، وخاصة بسبب لبسها اللي كان مكشوف جدا، وتخيلت هي بتعمل ايه مع شادي. ده انت بت صحيح، ما تتعليش على اسيادك بعد كده، لما شادي يجي يبقى يدخلك وتجيبيلي القهوة بسرعة. دخلت فريدة على المكتب، أما السكرتيرة من كتر اللي فريدة عملته وإياها أغمى عليها. دخل شادي واتفاجئ لما شاف المنظر اللي قدامه، اتخيل ان ريان او حد من رجالته هو اللي عمل كده فيها وسرق حاجات من خزنته، وعلشان كده جرى بسرعة للمكتب من غير ما يهتم باللي وقع على الارض، علشان يشوف الخزنة اهم حاجة عنده. لكن لما دخل المكتب اتفاجئ بيها. ايه اللي انت بتقولي ده يا عشق؟ هو انت عبيطة؟ مافيا ايه اللي انت عايزة تنضم لها؟ عشق تقول لها بدموع: اعمل ايه يا غرام؟ لازم اخد حقنا وحق امنا اللي راح حضر. انت عارفة يعني ايه يموت ماما لمجرد انه هو معتقد اننا احنا اللي قتلنا بابا؟ انا مش هسيب حقي ولا حقك ولا حق ماما، ربنا يتولانا. انا بسمع دايما الجملة دي لكن مش عارفة معناها ايه، هي معناها ايه يا غرام؟ انت عارفة يعني ايه ربنا يتولاكي؟ يعني زي ما قال الشيخ الشعراوي: يسهل لك كل صعب ويخلي امورك تمشي زي ما انت حابة، وينولك كل اللي انت بتتمنيه حتى لو انت كنت شايفاه من رابع المستحيلات. اللهم احتوينا برحمتك وتولنا بقدرتك ولا تخزنا ابدا فانت الكريم. الله، انا اطمنت قوي، وعشان كده بقولك انت هتبقي بعيدة عن الموضوع على الاقل، عشان لو حصل لي حاجة انت تبقي كويسة وادهم هيحميكي. ما تقوليش كده يا عيش، بعد الشر عليكي، ده انا كنت اموت وراكي. ما حدش بيموت عشان حد يا غرام، كنا احنا متنا عشان امنا. المهم انا هتدرب وهدخل في صفقات وهعمل كل اللي انا اقدر عليه، علشان انا لازم اهد ريان. بس مش عايزاكي تفتحي الموضوع ده مع اي حد ولا حتى ادهم، لان ده ممكن نهايتنا تكون فيها. عيب عليكي يا عيش، بس خلي بالك من نفسك عشان الخطوة دي صعبة جدا. ما تقلقيش، ربنا يوفقني بقى. شادي يقول بغضب شديد: فريدة، مين اللي عمل كده في سوسي بره؟ فريدة وهي بتبلع ريقها: تقريبا كده في قطة هي اللي جت وعملت فيها كده. شادي ببرود واتصل على حليم يقوله: ابعت لي اي حد من الحرس اللي تحت يجي ياخد السكرتيرة يوديها اي مستشفى. بص لفريدة وكمل وقال: اصل في قطة دخلت المكتب وعملت فيها كده. شادي قرب من فريدة وكان حاطط ايده في جيبه وهو بيقول لها: ها، مش هتقولي لي عملت لها كده ليه؟ وازاي اتجرأتي اصلا وما خفتيش لا تموت في ايدك؟ فريدة قالت له بعصبية: انت ازاي تسمح لها اصلا ان هي تيجي الشغل بالمنظر ده؟ ولا علشان تعجبك؟ ما انت دايما ماشي ورا النسوان. بعد الجملة دي فريدة فقدت الإحساس بخدها، وكأن خدها اتخدر، لكن حاولت إن هي تفضل ثابتة قدامه رغم إن هي كانت خايفة منه جدا، لكن حاولت تقوله ببرود: إيدك اللي أنت فرحان بيها دي هتوحشك قريب. إيه يا جامد أنت يا فري، أنا هستلم الشغل مكان السكرتيرة دي وتغورها في أي دهي، ولو معرفتيش تعملي اللي هي بتعمله هعرف أعمله. خلاص ماشي لما نشوف. في الوقت ده رن تليفونه وكانت عش، كان فرحان جدا وقال لها: عش، انت فين يا عش؟ طمنينا عليكي، بقالي كتير برن عليكي وتليفونك غير متاح. اهدى بس يا شادي عشان عايزاك في موضوع مهم قوي. انا عرفت من ريان انك في المافيا. شادي بخبث وصدمة: عش، انت عارفة طبعا يا عش ان انا مظلوم، انا مش بتاع مافيا، بس الدنيا هي اللي عملت فيا كده. ما انت هتبقى تحكي لي بقى السبب بعدين، عشان احنا ما قدامناش وقت دلوقتي. انا كمان انضميت للمافيا وعايزاك تساعدني عشان انتقم من ريان. انا عايزة اتعلم كل حاجة، الدفاع ومسك جميع انواع الاسلحة وازاي بتستخدموها، كل الحاجات. ده انت داخلة بنية بقى. ايوه يا شادي، انا لازم اخد حق امي اللي ماتت. شادي بصدمة: انت بتقولي ايه؟ هي طنط حنان؟ ايوه يا شادي، ريان هو اللي قتلها، وقسما بالله ما هرحمه.
لازم أخليه هو كمان يحصلها. لا يا شادي، أنا مش عايزاه يرتاح دلوقتي، ده أنا لازم أهده الأول وبعد كده أبقى أنهي حياته. خلاص ماشي، أنا هخطط لك وأتصل وأتابع معاكي. شادي. نعم يا قلبي شادي، خليك جنبي، أنا مليش غيرك. راح قعد على الكرسي وعينيه كانت على فريدة وهو بيقول لها مش هسيبك أبدا يا عشقي. بحبك يا شوشو. يا بت انت ارحميني بقى، أنا كمان بحبك. طبعا كل ده كان قدام فريدة اللي قربت تطلع دخان، حاولت تداري نفسها وقالت له هي دي بقى عشق اللي انت هتتجوزها؟ شادي بتنهيدة بعد ما اطمن على عشق. أيوة هي. بعد فترة من الشغل جه اتصال لفريدة، فريدة تقول هاي مستر بلاك. مستر بلاك شخصيا بيتصل بيا. يا ترى ما هي دواعي هذا الاتصال؟ طبعا تخيلوا ان المكالمة باللغة انا كلفتك بمراقبة شادي لانك اكفأ واحدة بالمافيا. ها جمعتي معلومات بسرعة لاني اشتقت لك واريدك بجانبي. فريدة تقوله بملل هو انت لسه ما مليتش بلاك؟ لا مستحيل، أنا لا أمل منك أبدا يا صغيرتي، هيا عودي في أقرب وقت. حسنا، إلى اللقاء بلاك. قفلت الخط واتنهدت وقالت لنفسها يا دي الوقعة السوداء، أكيد هيجي يوم وشادي هيعرف إن أنا في المافيا وأكيد هيكرهني وأنا مش عايزاه يكرهني. هو كده كده مش هيقدر يعمل لي حاجة عشان أنا أقوى منه. بس أنا بحبه. دخلت فريدة على شادي للمكتب وقالت له ما يلا بقى يا شادي علشان نتغدى، أنا خلاص هموت من الجوع. بالليل طلع ريان للأوضة اللي بتنام فيها عش، كان تعبان جدا لأنه كان بيشتغل طول اليوم وكان بيخطط إن هو هيرجع للمافيا مرة تانية. لقاها نايمة بهوت شورت وبادي حمالات، كانت زي الملاك. دخل أخد شاور وطلع نام جنبها. عشق بفزع ايه ده، مين، في ايه، حرامي. ضحك ريان بيشد عليها وقال لها لا لا ما تخافيش قوي كده، ده انا يا عش. وانت جاي هنا ليه؟ اتفضل اطلع بره يلا. رفع ايده وشاور على الأوضة وقال لها أنا شايف إن دي أوضتي ودي مراتي، ليه أنام في أوضة تانية؟ وبعدين بقولك إيه، نامي بقى عشان إحنا مسافرين الصبح، عشان أنا عندي اجتماع في المافيا. هو إحنا هنسافر بكرة على الساعة كام؟ على الساعة 7 الصبح كده إن شاء الله. وفي لحظة جذبها عليه ولزقها فيه وقال لها نامي بقى أنا كده مرتاح. ريان ريان ابعد ابعد. شش، النهاردة بس يا عشق، والله ما هعمل لك حاجة. وبعد شوية غمض عينيه، ما تنكرش إن هي حست بالأمان بين دراعاته ونامت هي كمان. فريدة أنا رايح أنام في الفيلا النهاردة عشان ماما وإخواتي أسلم عليهم لأني هسافر أنا وإنتي بكرة. بس أنت هتوحشني أوي لحد الصبح. وإنتي كمان هتوحشيني أوي. يلا نامي كويس واصحي بدري، البسي ماشي، يلا سلام. أما عند غرام وأدهم يتفاجئ بغرام صرخت في وشه وهي بترمي الدقيق على وشه وكمان على لبسه وعمالة تضحك وهي بتجري. جرت على أوضة تانية وقفلت الباب على نفسها. استوعب اللي حصل له وقال لها ايه اللي حصل ده انت نهارك مش معدي النهاردة. افتحي يا بت، افتحي يا بت الباب والله لو اوريكي. تعيش وتاخد غيرها يا أدهم. انت عارفة كده يعني ليه متجوز طفلة؟ أنا ايه التصرفات دي؟ أنا طفلة، محدش قالك تتجوزني. أدهم يقول لها بخبث طيب. لف من الناحية التانية كانت البلكونة موصلة للأوضتين وهي ما كانتش عارفة الموضوع ده. لف من البلكونة ودخل للأوضة ويتسحب بالراحة ومسك رجليها بقماشة ورجع ببطء شديد وهي كانت واقفة ورا الباب مش واخدة بالها. رجع لورا وقال لها هاي ازيك يا غرام. بصت له بخوف، لفت وشها علشان تفتح الباب وتجري لكن وقعت على وشها. كان بيضحك عليها بشدة وهي تقول له والله ماشي يا أدهم هتترد لك. تعيشي وتاخدي غيرها يا حلوة، أنا رايحة أخد شاور علشان أنام وانتي كلمي أختك اطمني عليها عشان هي مسافرة بكرة. غور من وش أحسن لك، مش عايزة أشوف وشك قدامي، أنا وشي اتعور أبو شكلك يا وحش. أدهم قرب منها وشالها وقال لها بحنان وخبث طب تعالي وأنا أعالجهولك وانتي كمان عالجلي اللي انتي عملتيه ده. شهقت بإحراج وقالت له بطل يا أدهم ما تحرجنيش. أدهم بضحك هو انت طلعتي يا بيضة بتتكسفي زي البنات؟ ادته في كتفه وقالت له أنا نفسي تفضل حنين نص ساعة على بعضها، هو انت ما تعرفش أبدا؟ لا يا شيخة أنا برضك
طب حشي حشي الحنية اللي بتقع منك. حطها على السرير وقال لها أنا داخل أخد شاور بسرعة، ما تمشيش عشان من النهاردة أنت هتباتي معايا هنا. هفكر. نعم يا أختي، أنت قلت إيه؟ خافت من صوته وقالت له لا خلاص فكرت، ده أنا هبات. حاضر، بص أنا نمت أصلا. أدهم بضحك مجنونة وعسل. صحت عشق، لقت حاجة تقيلة فوقيها، لقت نفسها في حضن ريان كان محاوطها ورجليه كانت فوقيها وكمان ايديه. كانت حاسة ان كتفها فاضله شوية ويتخلع منها. بعدت ايديه ورجليه وابتدت تتأمل ملامحه، ما تعرفش ليه قلبها كان بيدق بشدة لما كان جنبها. رفعت ايديها وحطتها على شعره رغم كل اللي عمله وياها، لكن مش عارفة ليه هي لسه بتحبه. اما هو كان صحى لكن ما فتحش عينيه. كان حاسس احساس جميل، كان بيتمنى ان هما يفضلوا كده لحد نهاية العالم. نزلت عشق ايديها، ما حبتش ان هي تضعف اكتر من كده، وقالت له بصوت عالي جدا ريان اصحى يلا اتأخرنا. اتفزع ريان من صوتها العالي وقال لها هو انت غبية، انت مجنونة، في حد يصحي حد كده عشان بعد كده تاخد بالك نايم ازاي يا حلو، كتف اتخلع. طب قومي غور من وشي عشان ما نكدش عليك على الصبح واصفرك معيطة. دخلت عشق، اخدت شاور ولبست فستان جميل جدا، سرحت شعرها وحطت ميك اب هادي ورقيق، وهو كمان كان لبسه شيك جدا وخدها في طيارته الخاصة. حتى شادي وفريدة هما الاتنين سافروا بطيارتهم الخاصة. أول ما وصلوا للقصر كان جميل جدا، فعشق قالت له بجد القصر ده بتاعك؟ ريان بغرور ده أقل حاجة عندي. ضحكت عشق وقالت له واخدة بالي. لسه عشق هتمشي لكن جذبها من ايدها وقال لها هو احنا لسه اتحاسبنا على الفستان القصير والمكياج؟ كانت ايده في شعرها كانت بتقوله بوجع بس هو مش قصير، وبعدين انا حاطه ميك اب خفيف جدا، وبعدين انت ما اعترضتش واحنا هناك. انا برقتلك هناك لكن انت ما فهمتيش، وقلت هفهمك هنا بطريقتي. طيب سيب شعري انت بتوجعني. أنا كنت بتساهل معاكي كل شوية لكن من هنا ورايح الجد جه، هوريكي وشي الحقيقي. رفع ايده بكل شر أكتر من مرة، كانت بتقع ويقومها. فينك يا جاسر انت وحور كانت الرواية الوحيدة اللي بطلنا فيها كان هادي كده وراسي، أما كل أبطال الروايات بالشكل ده. مرتاحش ريان غير لما أغمى عليها، شالها وراح بيها حطها على الفرشة وهو مش مهتم، وسابها ودخل على الحمام يستحمى. الفيلا حلوة قوي يا شادي، جميلة جدا. أيوة طبعا، ما أنا عارف، ما هي ذوقي لازم تكون جميلة. يا سلام، ايه الرخامة دي بقى؟ طب بص أنا هروح أخد شاور وأغير هدومي، أصل أنا تعبت قوي. سلام. خلاص ماشي، أوضتك اللي جنب أوضتي هناك دي. دخلت فريدة على الأوضة ورفعت التليفون وقالت هاي ازيك يا بلاك. أوه صغيرتي، اشتقت لك كثيرا. أنا لسه واصلة حالا إلى أمريكا مع شادي، لكن كن حذرا في خطوتك القادمة. لا أفهم ماذا تقصدين فريدة. إن شادي من أكفأ الرجال بالمافيا، وأنا وأنت رأينا ذلك، ولكن قلبه طيب كثيرا، فلتبعده عن المافيا ولا تصدق أفعاله الواهية. كل اللي كانت عايزاه إن هي تبعد شادي عن المافيا وعن شرها، لأنها خلاص اتأكدت إن هي بتحبه. فكان رد بلاك إذا هذا رأيك؟ أجل بلاك، يجب أن تبعد شادي عن المافيا لأنه سيء جدا. هو فجأة الباب انفتح ودخل شادي بسرعة شديدة وكأن أسد داخل لفارسته. قال لها بصوت عالي جدا فريدة. وقع التليفون من فريدة من شدة خوفها، فقالت له شادي. هي فين بقية الهدوم؟ مش أنا قلتلك تحضري لي شنطتي الكبيرة عشان هنقعد هنا؟ أخدت نفسها وقالت له مش مهم يا شادي، عادي نبقى نشتري من هنا هدوم تانية. طيب تمام، جهزي نفسك عشان كمان شوية هننزل نشتري كل حاجة. خرج من الأوضة فأخدت نفسها وقالت الحمد لله طلع ما سمعنيش. دخل شادي على أوضته وقلب سخرية مفكرة إن أنا ما سمعتهاش، بس والله لا طلع عينها، بس بهدوء خلينا نلعب على البطيء. في أوضة عش أخد كوباية مية ورماها في وشها، قامت بفزع فقال لها قومي خدي شاور والبسي حاجة عدلة عشان احنا رايحين حفلة تبع المافيا النهاردة الساعة 7. عشق كانت راسها بتوجعها فقالت له انت عملت فيا ايه؟ ما استناش يرد عليها ومشى من قدامها. كانت متضايقة منه جدا لكن مفيش قدامها حل تاني غير انها تقوم تلبس. عند شادي وفريدة راحوا المحلات واختاروا لبس أقل ما يتقال عنه إن هو في غاية الروعة والجمال.
أما بالليل شادي كان اتضايق جدا وقال لها فريدة اخلصي اتأخرنا. فريدة بزعل ما تزعقش فيا كده، كل ده عشان حفلة؟ طب مش رايحة معاك. بقولك ايه، انا مش فاضي لشغل العيال ده، انت حر انا ماشي. مشى شادي ومداش لها اي اهتمام. فريدة قالت لنفسها بدي ماشي، حس كده بقى نتسلى شوية. لبست فريدة فستان قصير جدا بيبين اكتر ما بيخبي، فردت شعرها وكانت حاطة ميك اب تقيل وراحت للحفلة. عند ريان وعشق يقول لها حسك عينك تحطي ذرة ميك اب، خلي اللي حصل النهاردة ده يحصل تاني وشوفي. عشقة قالت له بخوف لا بس لازم احط علشان ايدك اللي مبوظة وشي دي، وقسما بالله لو حطيتي نقطة لكن دفنك مكانك. بعد كده كمل بخبث وقال لها وجهزي نفسك يا مراتي عشان هاخد حقوقي منك النهاردة. عشق بفزع انت بتقول ايه؟ ده لا يمكن يحصل ابدا. ريان بلا مبالاة مستنيكي في العربية. أما عشق نزلت دموعها على حالها، اتمنت لو كانت ماتت مع باباها ومامتها، لكن قررت إن هي ترجع قوية. لبست فستان واسع وكانت فردة شعرها علشان تداري أثر صوابعه، ونزلت علشان تركب معاه العربية. انصدم شادي لما شاف عشق واقفة مع ريان، ما كانش متوقع إن هي هتحضر الحفلة. راح في اتجاههم وقال هاي يا ريان، هاي يا عشقي. لف ريان ايديه حوالين خصر عشق بتملك وهو بيضغط بقوة ويقول له دي عشقي انا وبس مش انت، ولا انت ما تعرفش اننا اتجوزنا؟ انصدم شادي وقال عش الكلام ده بجد؟ هزت راسها بالموافقة وهي بتقول له ايوه يا شادي بجد. ضغط بقوة اكبر على خصرها لحد ما اتوجعت وقال لها بهمس في ودنها لو نطقتي اسم راجل تاني على لسانك مش هتلاقيه موجود تاني في بقك. بعد مناقشات ومحاورات في الحفلة دي اتوقفت الرؤية والسمع لما شافوا ملاك كان داخل للقاعة. كانت ماشية بكل وكبرياء، كانت ماشية في اتجاه شادي. أما شادي عروق رقبته ابتدت تظهر من شدة غضبه من اللي هو شايفه وهي لابساه. وفي ثانية شادي نسى إن هو موجود في حفلة وإن فيها ناس وقرب منها. قرب شادي من فريدة بكل غضب وإيده كانت عليها وهو بيقول لها إيه اللي انتي لابساه ده يا فريدة وشها أحمر، كانت بتحاول تبعد إيده بكل قوتها لكن ما كانتش قادرة. كانت بتقوله شادي شادي هتموتني يا شادي سيبني. ريان قرب بسرعة ومسك ايد شادي ابعدوا عنها. فريدة كانت عمالة تكح وكانت بتبص لشادي بخوف. خرجت الشيطان اللي كان جواه، أيقظت غيرته. هي كانت عايزة بس تشوف مجرد غيرة، مش عايزة تشوف موتها. شادي قلع الجاكيت بتاعه ولبسه لها غصب عنها وقال لها يلا قدامي على العربية حسابنا بعدين. مشت فريدة للعربية وهي كانت قلقانة. أما هو قبل ما يمشي ندت عليه عشق وقالت له استنى يا شادي، هي مين دي؟ واحدة. لا يا راجل افتكرتها واحد. يا اختي ظريفة، أكيد لو أنا عايز أقولك كنت هقولك على طول، لكن بعدين سلام دلوقتي. لف وشه عشان يمشي لكن عائشة قالت له بترجي شادي أرجوك ما تعملهاش حاجة، الست مننا بتبقى ضعيفة قوي وما هيش حمل أي ضرب، عرفها غلطها بهدوء. خلي بالك من جوزك سلام. أول فريدة ما شافت شادي داخل للعربية كانت عمالة ترتجف وهي خايفة. ركب بكل هدوء وابتدى يسوق العربية، ما نطقش بولا كلمة. أما فريدة من كتر التوتر كانت بتضغط على شفايفها، كانت بتحاول تكتم شهقتها من الخوف. شادي يقول بصراخ كفاية. ما فهمتش فريدة هو كان قصده ايه واستمرت على اللي كانت بتعمله، وفي لحظة وقف شادي العربية وقرب منها. انصدمت فريدة من اللي هو عمله. أما هو كان بيزيد في قسوته كل ما يفتكر إن ريان وغيره من الرجالة شافوها وهي كانت لابسة اللبس القصير ده. بعد وقت بعد عنها شادي وابتدى يسوق العربية. كان بيلعن من جواه جمالها لأنه كان بيفسر إن اللي عمله ده بسبب شدة جمالها. أما هي ما تنكرش إن قلبها من جوه كان بيدق زي الطبول، مش قادرة تصدق اللي هو عمله. يمكن يكون في ذرة حب في قلبه تجاهها. أوه بلاك أنت تأخرت كتير. أنا فقط من يقول تأخرت أم لا. هل لك أن تحاسبني على تصرفاتي يا ريان؟ لا أقصد ذلك، ولكن شادي قد غادر هو وفتاته منذ قليل.
بلاك كان بيقول لنفسه: ماشي يا فريدة، لماذا ذهبت بهذه السرعة؟ ألا تعلمين أني اشتقت لك كثيرا؟ يجب أن أذهب الآن، نتقابل في الاجتماع بعد الغد. تمام، أراك لاحقا ريان. في قصر ريان وفي أوضة ريان وعشق ريان يقول: يوه، اليوم ده كان متعب جدا وفي نفس الوقت كان ممل قوي. ما اهتمتش بكلامه، دخلت على الحمام، أخدت شاور ولبست بيجامتها وخرجت، وهو كمان دخل أخد شاور وخرج. نام جنبها وقال لها: ما تزعليش مني، بس أنا غيرت عمية. نزلت دموعها وقالت له: انت مش بتغير، ده تملك. ده مش تملك على قد ما هو غيرة، وانا قلتلك 100 مرة انت حلوة من غير مكياج، يعني ايه لازمته؟ بس انا بحبه. وانا بحبك. دق قلبها بشدة وقالت له: ايه؟ انت قلت ايه؟ انا قصدي بحبك من غير ميك اب يعني. عائشة قالت له بخذلان: ماشي، يلا نام بقى. غمضت عينيها ونامت، أما هو كان حاطط إيده في شعرها وعمال يفكر في الانتقام اللي بيسيطر عليه، لكن هو بيحبها. ايه الملل ده يا ربي؟ يعني ادهم دلوقتي راح الشغل وانا مش لاقيه اي حد انقر فيه، طب اعمل ايه دلوقتي؟ حبت تفك عن نفسها شويه وابتدت تتميل، وهي كانت مشغله الموسيقى، كانت بترقص ببراعه جدا. اما ادهم كان دخل وعمال يراقبها وابتدى يبتسم، مش قادر يصدق ان هي قادره تعمل كده. لا بجد، برافو برافو، هايل يا فنان. غرام بتوتر: انت انت جيت هنا من امتى؟ هز وسطه جهة اليمين وقال لها: من أول دي. غرام بخجل: وانت يعني مش تكح ولا تعمل أي حاجة؟ ايه الرخامة دي؟ أدهم بغمزة: أصلا أنا حبيت أتفرج، كنت حلوة أوي. أما عند فريدة وشادي محدش فيهم اتكلم لحد ما دخلت على أوضتها، غيرت لبسها وقعدت تفكر في شادي لما قرب منها في العربية، وازاي قلبها كان بيدق كده، كان واخد منها عقلها. بعد شوية الباب خبط وسمحت له بالدخول. دخل شادي يقول لها بضيق: احنا لسه ما تحاسبناش على اللي انتي لبستيه في الحفلة، ولا مفكراني سامحتك؟ فريدة قالت له بتوتر: بصي يا شادي، يعني أرجوك اسمعني الأول. شادي يقول لها بهدوء: السؤال الأهم، عرفتي العنوان منين؟ أنا كنت شفت اللوكيشن عندك وعرفته وخليت السواق يوصلني. أنا كان نفسي أعاقبك، بس أنا راجل ومش همد إيدي عليكي. العقاب من هنا ورايح، هتنامي هنا جنبي وهتعملي كل اللي أنا هقولك عليه بالحرف. اسمعي بقى، أول حاجة، ما حدش هيحضر لي اللي أنا هلبسه غيرك. تاني حاجة، مفيش خروج غير معايا أنا وبس. تالت حاجة، انتي اللي هتتولي تنظيف الفيلا بالكامل، والخدامين هيمشوا، وكمان الطباخين. رابع حاجة، هتلبسي القصير اللي انتي كنت لابساه في الحفلة قدامي أنا وبس، زي ما عملتي كده. هو ده عقابي؟ شفتي هو سهل ازاي؟ يا سلام، اشمعنى يعني ألبس قصير قدامك انت وبس؟ شادي يقول لها بصراخ: أمال تلبسيه للرجالة التانية بس، صح كده؟ فريدة حاولت الثبات وقالت له: لا، بس دي كانت حفلة، وبعدين يعني أنا ما أقدرش ألبس قدامك كده. خلاص براحتك، اختاري، يا تنفذي الشروط دي يا هتتعاقبي بالضرب، بس أنا ما برحمش. خلاص موافقة، أمري لله. طب يلا بقى علشان تنامي جنبي وانسي كل اللي حصل في العربية. عشان فريدة قطعته وقالت له: أنسى كل اللي حصل في العربية عشان ده كان غصب عني، وأنا ضعفت زي أي راجل، صح؟ نام يا شادي، نام. شادي نام جنبها، وبعد كده كل واحد راح في نوم عميق. عايزة أوضح حاجة، اللي بيحصل بين شادي وبين فريدة، طبعا ده رجل مافيا، يعني ما يعرفش حاجة عن الشرع ولا عن الدين. وبالنسبة لفريدة، كانت عايشة حياتها كلها في أمريكا، ما تعرفش مين أهلها، هي كمان ما تعرفش حاجة عن الشرع ولا عن الدين. وبعد كده لسه في وراها أسرار هتبان في الحلقات اللي جاية. كنت عايزة أوضح النقطة دي. أما بالنسبة لبلاك، عنده 33 سنة، ملك المافيا في العالم، رئيس الرؤساء، بيحب فريدة بشدة وكأنها العالم بالنسبة له. بيتمتع بالستات وبعد كده بينهي حياتهم. الموضوع عنده طبيعي جدا. كل الناس وحتى رؤساء المافيا بيخافوا منه، حتى ريان وشادي. بعد شادي ما نام، قامت فريدة ببطء شديد وخرجت من الأوضة، راحت بعيد عنه علشان كان بلاك بيرن عليها. ماذا يوجد بلاك؟ متى سأراك؟ قد أجن يا صغيرتي. أنا أتيت ولكن لم أراك.
اللعنة عليك وعلى شادي، أقسم إن لم تأتي غدا لأكون قاتل للمافيا المصرية بأكملها، وسأبدأ بتعذيب شادي لأنه من أبعدك عني. فريدة خافت جدا على شادي لأنها عارفة إن بلاك بينفذ الكلام اللي هو بيقوله. قالت له أوه بلاك ما تهزرش، وبعدين ما تخليش عصبيتك تتحكم فيك. أنا هجيلك بكرة يا حبيبي، انتظراني. أنا أريد طفلا آخر منك غير الذي قتلته أنا في السابق. لا بلاك، لن أنجب منك أطفالا يكونوا في خطر المافيا دايما. لكن أنا أحبك بجنون وأريد أن نربط روحنا سويا. ألا تعرفي كم أحبك صغيرتي؟ لو أنت بتحبني كده يبقى لازم تتجوزني الأول. هو أنا موافق يا فريدة، ولكن أنت كيف تريد طفلا وأنت من قتلت طفلي بالعام الماضي؟ كنت في سن 17 وأتعبتني كثيرا، أخذت روحي حتى قبل أن أراها. بلاك بنبرة شيطانية: لا أحد روحك غيري، فهمت صغيرتي، وأقسم لو أنجبت مني طفلا وأحببتيه أكثر مني سأقتله هو أيضا. أوه بلاك، لماذا تصر دوما على إخافتي منك؟ أنا لا أخيفك صغيرتي، ولكني أحبك بجنون. أوكي، سأأتي لك غدا ونكمل حديثنا. الآن سأذهب للنوم. أوكي حبيبتي، سلام. قفل الخط معاها. اتنهدت بحزن. لو شادي عرف ان بلاك اغتصبها في الماضي وكمان عايزها له لوحده، لو عرف ان هي كانت حامل بابن بلاك قبل كده، اسئلة كتيرة كانت بتراودها. كانت حاسة بالحزن، كان مسيطر جدا عليها. دايما كانت مظلومة في حياتها وما تعرفش مين اهلها لحد دلوقت. لكن عندها احساس ان اهلها في مصر، لانها من ساعة ما نزلت مصر وهي كانت بتحس بالامان. بتحس بحاجة غريبة غيرت لهجتها للمصرية اللي اتعلمتها بسهولة من البلد بسبب طيبة أهلها. فاقت من شرودها وقررت تنام في مكان تاني، علشان لو بلاك عرف إن هي نايمة جنب شادي أكيد مش هيرحمه ولا حتى هيرحمها. فلقت إن البعد عن شادي هو أفضل حل، رغم إن هي ما بترتاحش بعيد عنه. أما عند ريان وعشق، صحى ريان وكانت إيده محاوطة عشق بتملك. قعد يشم ريحة شعرها ويقرب منها، ولما لقاها هتفوق راح مغمض عينيه. فعشق قالت له: أنا عارفة إنك صاحي، شفتك ماشي، وريني كده هتستمر في تمثيلية النوم دي لحد إمتى؟ قربت منه عشق بجرأة وقبلته، أما هو ما قدرش يسيطر على حاله وقلب الوضع وكمل اللي هي بدأته للنهاية وتم جوازهم. أما عند شادي فتح عينيه ملقاش فريدة جنبه، اتضايق جدا وطلع يدور عليها زي المجنون وهو بينادي عليها في الفيلا كلها. لقاها نايمة في أوضة تانية. اطمن قلبه أول ما شافها، لكن للحظة اسودت عينيه لما افتكر إن هي مش نايمة جنبه وراحت تنام في مكان تاني. فهزها وقال لها: فريدة قومي يا فريدة. صحت فريدة بفزع وقالت له: خير، في ايه؟ هو مش انا قلتلك ان انت عقابك انك هتنامي معايا في السرير؟ انا مش عارفة ايه اللي جابني هنا. شادي يقول لها بشر: وقسما بالله لو ما نفذتي اللي انا بقولك عليه بعد كده لكن مموتك يا فري. فريدة بصراخ بعد ما بعدت ايده: هو انت فاكرني خايفة منك ولا ايه؟ ما تفوق لنفسك. هي يا قطة، ده انت طلعت جامدة بقى وانا معرفش. يوه، انا داخلة الحمام، اتكلم مع نفسك. قبل ما تتحرك شدها عليه وجذبها بقوة وهو بيقول لها: أنا عايز بوسة كل يوم أول ما أصحى. هو مش أنت بتحب واحدة تانية؟ وبعدين ما ينفعش، إحنا إخوات. قربها وقال لها: اللي أنا بحبها خلاص اتجوزت، بس هستناها لما تتطلق. فريدة بصدمة: اتجوزت إزاي؟ وإيه تستناها تتطلق دي؟ هي إيه كمية الشر اللي فيك دي؟ طب وانت مالك؟ أنا بحبها من زمان وهستناها براحتي. فريدة للحظة وجعها قلبها وقالت له: خلاص استناها بقى لحد ما هي اللي تديك بوسة كل يوم الصبح ما ادهاش فرصة تكمل بقية الكلام، قطعها بطريقته. كانت متضايقة من جواها لأنه بيعتبرها أداة للتسلية. قررت إن هي ترجع لبلاك لأن شادي هيتجوز في يوم من الأيام وهيسيبها. بعد وقت سند جيبينه على جيبينها وقال لها: فري، أنا آسف، معرفش ليه بحب أكون جنبك، بحب دايما أقرب منك رغم إن أنا بحب واحدة تانية. كل شوية بحب واحدة تانية؟ خلاص عرفنا إنك بتحب واحدة تانية، ليه كل شوية تفكرني؟ بعدت عنه وراحت قعدت على طرف السرير وقالت له: على فكرة يا شادي، أنا كنت عايزة أقولك على حاجة.
أنا خلاص حمشي من حياتك النهاردة. ضحك فادي بأعلى صوته وقال لها تصدقي نكتة حلوة. فريدة بعصبية شادي كفاية بقى لحد هنا، أنا مش هسمح لك تتحكم في حياتي أكتر من كده. جذبها عليه بقوة وهو بيقول لها انتي اتخلقتي علشاني وده مش اسمه تحكم، وريني هتبعدي عني النهاردة ازاي. رماها على الفرشة بقوة وطلع وقفل الباب بالمفتاح. كانت مصدومة من رد فعله وكمان تملكه وقالت له بصراخ مش هسمح لك تحبسني يا شادي، مش هسمح لك. افتح الباب يا شادي، افتح الباب بقولك. شادي خرج من الفيلا كلها وسابها لوحدها عمالة تعاني. أما عند عشق وريان تقريبا كده عشق نست إن هو كان السبب في موت والدتها، وهو تقريبا نسى كل انتقامه. فتحت عينيها وحطت إيديها على ريان وهي بتقول لنفسها يا رب ما يكون حلم، يا رب يكون بيحبني زي ما قال، يا رب أنا استحملت كتير، أنا ما بقتش عارفة أسامحه عشان هو عمل كده في مامتي، ولا حتى عارفة أكمل في حبي ليه. الحب ده حاجة مش بإيدينا، يا رب دلني على الصح. صحى ريان على لمسة ايديها وقال لها عش، انا عايز انسى كل اللي فات، انا عايز ابدأ معاكي حياة جديدة، بس انت ما توجعنيش وما تبعديش عني. اما عشقي ما كانتش قادرة تصدق اعترافه وقالت له ريان معقول انت بتحبني بجد ولا بتضحك عليا زي المرة اللي فاتت؟ ما تكمليش يا عش، انا عمري ما هسيبك ابدا عشان انا بحبك قوي ومش هقدر اتخيل حياتي من غيرك. وانا كمان بحبك قوي يا ريان. ريان يقول لها بخبث شكلك كده مش عايزاني اخرج النهارده. قالت له باحراج طيب انا هقوم احضر لك بقى الفطار علشان تخرج براحتك. بقى انا اروح اكل الفطار واسيب العسل اللي قدامي ده يبقى عيب في حقك. كانت لسه هتقوم لكن ما ادالهاش فرصة. اما عند فريدة تقول بشر ماشي يا شادي، بقى انا تعمل فيا كده كل ده علشان مش راضية اعرفك الحقيقة وما تعرفش اصلا ان انا قوتي اضعف قوتك. في الاول انا كنت خايفة عليك لا تتأذى من بلاك، بس من دلوقت بعد اللي انت عملته فيا مش هرحمك يا شادي. فريدة اتصلت على بلاك فقال لها أوه صغيرتي اشتقت لك كثيرا. فريدة تقول له بخبث أنت أيضا حبيبي، أنا بانتظارك الآن صغيرتي. فريدة وهي بتمثل بنبرة حزن إن شادي يمنع حريتي ومقيدني بالغرفة ولا أعرف كيف أخرج، أرجوك ساعدني. بلاك بنبرة مميتة كيف يتجرأ، أنا سأأتي لك فورا، ستتركي هذه المهمة وستكوني ملكي للأبد. أتمنى ذلك بلاك، بانتظارك حبيبي. قفلت الخط وقالت بدي وريني بقى يا شادي هبقى ملكك ازاي، هو اتجوز براحتك بس وديني اللي هتتجوزها دي لكنا هي لك حياتها. عند غرام وأدهم، غرام تقول له أنا قلت لك هنزل مع أصحابي، أنا بروح من الجامعة للفيلا ومن الفيلا للجامعة، أنت مش فاضيلي والجو بقى ممل قوي. أدهم بدي قلتلك مفيش خروج، كلمتي تتسمع، مش كفاية بسيبك تروحي الجامعة أصلا وفيها شباب. يا سلام، لا والله المرة الجاية ابقى خليها بنات بس عشان سيادتك بتغير، ولا نقلني الأزهر. تصدقي فكرة ازاي ما جاتش على بالي. ايه اللي انت بتقوله ده يا مجنون، مفيش تحويل للأزهر. بس أنا بمركزي أقدر أعمل أي حاجة. لا يا أدهم أرجوك، أنا مليش غير شوية صحاب، لو أنت غيرت المكان مش هعرف أتصاحب على حد. خلاص يبقى تسمعي الكلام ومفيش خروج. يوه حاضر. طيب خلي بالك من نفسك يا روحي، هتوحشيني على ما اجي من الشغل. أدهم قال كده ومشى راح شغله. فقالت مجنون قوي. رجع شادي للفيلا مرة تانية، لقى الفيلا كل حاجة فيها متكسرة وفريدة مش موجودة. كان قلقان عليها لكن افتكر ان هي تقدر تعمل كده، فقرر يتصل عليها علشان يتأكد من شكوكه. أول ما رفع التليفون سمع اللي خلاه يفقد سيطرته وجميع حواسه. فريدة فتحت الخط وكان جنبها بلاك. كان سمع صوت فريدة بتقول أوه اشتقت لك بلاكي. رد بلاك وأنت صغيرتي اشتقت لك بشدة، إذن هيا حبيبي. بعد اللي شادي سمعه ما كانش في حالة طبيعية، كان عمال يكسر كل اللي قدامه، كان ناولها على نية مش كويسة. أما فريدة بعد ما قفلت الخط بعدت عن بلاك. بلاك ما أخدش باله باللي هي كانت بتخطط له وإن هي كانت بتسجل صوت في المكالمة. عند فريدة وبلاك، فريدة تقوله بلاك حبيبي أنا جعانة قوي، أنا هروح المطبخ أجيب قطعة كيك علشان ناكلها، أجيب لك حاجة معايا؟ نعم صغيرتي، سأأكل مثلك تماما.
فريدة ابتسمت بخبث ودخلت على المطبخ، كان معاها منوم حطته له في الكيك وجات له بسرعة. ابتدى بلاك ياكل من الكيك وهي كانت متوترة جدا. قبل ما يقرب منها ابتدى مفعول الدواء يأثر عليه لأن كان تأثيره عالي جدا، وفي ثواني كان نام. أما هي كانت بتبتسم بشر وقالت: أنا بقيت بقرف من نفسي بسببك يا بلاك، أنت موتت الطفلة اللي جوايا، لكن شادي أحياها من جديد. منكرش إن هو كان بيموتني بالبطيء لما كان يقولي إن هو بيحب واحدة تانية، لكن على الأقل قلبي دق الحد قبل ما أموت. كنت فاكرة نفسي ما عنديش قلب، أو بمعنى أصح أنت اللي خدته مني. يا رب رجعني لأهلي ودلني عليهم، وابعد أي شر عني وعن شادي. بعد كده فريدة راحت نامت جنبه على السرير. كان ريان قاعد في حديقة القصر بيفتكر كل اللي وصله للمرحلة اللي هو فيها حاليا. فلاش باك، تعالوا نفهم بقى كل اللي حصل مع ريان. يلا يا ريان يا ابني، انت خلاص خلصت دراستك هنا، يلا نروح لماما علشان زمانها مستنيانا بفارغ الصبر. يا بابا ده انا لسه واخد شهادة الجامعة امبارح، وانا قلت لها هاجيلك بعد اسبوع، خلينا نستريح هنا شوية. لا يلا يا ريان، اصل هي وحشتني قوي، عايزة اشوفها. ريان بضحكة: ماشي يا عم الرومانسي، خلينا بقى نعملها لها مفاجأة، يلا بينا. أبوه وافق على الفكرة. في الوقت ده كان ريان وشادي أصحاب جدا ومقربين جدا لبعض. ريان اتصل عليه وقال له: حبيب قلبي، ايه أخبارك يا باشا؟ انت يا ابني وحشني قوي، ايه مش ناوي تنزل بقى؟ انا هنزل يا ابني النهاردة بالليل، بس ما تعرفش ماما عشان انا عاملها لها مفاجأة. اوبا ماشي يا عم، مستنيك، اول ما تنزل من الطيارة اديني رنة. اوك ماشي يا صاحبي، سلام. قفل شادي مع ريان وقال لوالدته: ماما انا احتمال اتاخر النهارده بالليل، اصل ريان جاي وانا هسهر معاه انا واصحابي. سمية قالت له بخبث: هما هيجوا امتى يا شادي؟ هما هيجوا في طيارة بالليل على الساعة 11 كده هيكونوا وصلوا. تمام يا حبيبي. خططت سمية إن هي توقع بين والدة ريان وبين زوجها، لأنها بتحب سمير جدا وبتكره كمان حنان أختها قوي، لأن والدتها كانت دايما بتفضلها عليها في كل حاجة. وخططت خطة إن هي تضرب عصفورين بحجر. على الساعة 10:30 كده اتصلت على محمود جوز أختها حنان وقالت له: محمود تعالى خدني بسرعة من فيلا سمير المحمدي، أصل عربيتي باظت ومحدش معايا، وانت عارف منى صاحبتي مش معاها عربية، والجو اتأخر قوي، معلش لو حضايقك يعني. ولا يهمك، انت زي اختي بالظبط، ثواني وهكون عندك. سمية قالت له بخبث: تسلم لي يا محمود. وصل محمود للفيلا وما لقاش حد. قابلته منى وقالت له: اهلا يا استاذ محمود، خير في حاجة ولا ايه؟ لا ابدا مفيش حاجة، انا اصلي كنت جاية اخد سمية علشان اوصلها. هي فعلا كانت هنا من شوية بس هي مشت، تعال اشرب حاجة. لا متشكر جدا، خلاص انا هروح بقى. ابتدى مفعول الدواء يظهر تأثيره عليها، كان بيقاومها لكن هي قفلت باب الفيلا ودخلته وابتدت تشده لحد ما وصلته لأوضة النوم. ابتدى يشك في تصرفاتها وكان حاسس إن سمية هي اللي السبب في الحالة اللي هي وصلت لها. كان محمود بيحاول يهديها علشان ما يحصلش حاجة وتندم عليها، كانت بتحاول تشد عليها وكانت في حالة مش طبيعية. في الوقت ده كان وصل سمير وابنه للأوضة واتفاجئوا لما شافوها كده. في ثواني كانت منى بتطير من مكانها. أما ريان كان في حالة صدمة لما شاف والدته قدامه كده، لكن محمود قدر إن هو يجري، لكن لسوء حظه اتصاب في حادث ومات فورا. كان ريان بينادي بأعلى صوته علشان والدته تفوق. أما والده رجع من تاني وقرب منها، كان بيبكي وهو بيقول: ليه عملت فيا كده؟ أنا كنت بموت فيكي، ليه تخدعيني؟ بعد كده شادي عرف بكل اللي حصل، لكن ما كانش يعرف إن والدته كانت هي السبب. فريان قاله: بقى جوز خالتك يعمل فينا كده؟ والله ما أنا سايبكم، والله لازم أنتقم منكم كلكم. انا والله مش عارف اقول لك ايه، بس انا والله مليش اي ذنب ومعرفش هو عمل كده ازاي. والله لانتقم من كل العيلة واولهم انت، عشان انت اول واحد كنت عارف بالميعاد وعارف كمان فيلتنا، وانت اللي عرفته على بابا. اتضايق شادي وقال له: ما كفاية بقى يا ريان، عمال تغلط فيا من بدري، كرامتي ما تسمحليش باكتر من كده، خلاص اللي حصل حصل. ريان ما سكتش لشادي وقال له: يعني ايه اللي حصل حصل؟ بقول لك امي ماتت وتقول لي اللي حصل حصل، والله لا ندمكم.
ومن هنا نشأت العداوة بين شادي وبين ريان. بعدها ريان انضم للمافيا، بقى يسرق ويعمل كل حاجة محرمة علشان ينتقم لموت والدته، وكمان كان كاره والدته بعد اللي شافه منها. كان عاوز ينتقم من كل حاجة حواليه. اتغيرت حياته وتحولت حالته لدرجة كمان ان هو موت اخو شادي علشان يخلي شادي يدوق معنى الوجع الحقيقي، لانه كان بيستهزأ بموت والدته. أما شادي لما لقى نفسه مش عارف ينتقم منه لأنه كان تبع مافيا وما بيتسجنش وبيعرف دايما يخرج من العدالة، شادي قرر يعمل زيه وينضم لها هو كمان علشان ينتقم ويدمر حياة ريان. ريان كان زي الأعمى عن الحقيقة، لحد ما في يوم من الأيام اتصل بيه محمد صديق والده وقال له على كل الحقيقة. طيب وحضرتك عرفت ازاي يا عم محمد؟ انت ناسي يا ابني ان انا كنت شغال عند سمية وسمعتها وهي بتكلم صاحبتها. انا مش عارف اتواصل معاك يا ابني عشان انت كنت مسافر برا وانا مش عارف لك رقم ولا اي حاجة. ريان يقول بإشارة ماشي يا عم محمد، انا متشكر قوي انك عرفتني الحقيقة، وكويس ان بابا الله يرحمه مات وهو راضي عن امي. خلي بالك من نفسك يا ابني، يلا سلام. يا سمية يا يعني شادي كده ملهوش اي ذنب، بس هو ذنبه ان هو ابنك. فريان على صوت عشق اللي قربت منه وقالت له مالك يا حبيبي، أنا بنادى عليك بقالي ساعة. معلش يا حبيبتي، أصل أنا سرحت في الشغل شوية. يعني أنت يا حبيبي مش ناوي تسيب الشغل ده عشاني؟ والله يا حبيبتي كنت لسه بفكر في الموضوع ده. إن شاء الله صدقيني أنا ناوي أسيبه، لكن في حاجة الأول كده لازم أعملها. عشا قالت له بقلق حاجة إيه يا ريان؟ طمني. معلش يا حبيبتي ما أقدرش أقولك دلوقتي. اللي يريحك يا ريان، لكن اعمل حسابك في أي خطوة تاخدها، خلي بالك من نفسك، انت عارف ان انا ما اقدرش اعيش من غيرك. صحى بلاك على صوت خبط على الباب، بص لفريدة لقاها نايمة جنبه زي الملاك. كان سعيد جدا ومش فاكر اي حاجة حصلت من اليوم اللي قبله. لقى الحارس بيقوله شادي ينتظرك في الخارج ولكن منظره لا يبشر بالخير. ضحك بلاك بخبث وقاله سأخرج له في الحال. ماذا تريد شادي؟ شادي يقوله بدي أريد فريدة. بلاك عينيه أحمرت من شدة الغضب، قرب من شادي ومسكه بقوة. كان فاضله شوية وينهى حياته لولا إن فريدة قالت ببرود أتركه بلاك، أقسم لك إن قتلته سيحصل نفس الشيء معي. بلاك بصوت عالي ماذا تقولي صغيرتي؟ فريدة بصراخ أنا لست صغيرتك، توقف عن مناديتي بهذا الاسم. ضغط بلاك على شادي وهو بيقوله أقسم إن اقتربت منها سأنهي حياتك شادي. أنا أريد فريدة في موضوع خاص بنا، ليس لك دخل. احترس مني شادي وإلا ندمتك على كل حرف. أقسم لك بلاك أنني أريدها في موضوع هام جدا. قرب من فريدة وقال لها أنا لقيت أهلك الحقيقيين. إيه؟ أنت بتقول إيه؟ هما مين؟ وفين؟ اهدي بس الأول كده، تعالي معايا وهتعرفي كل حاجة. فريدة بغضب ما هي شغالة في مافيا بقى، اخلص يا شادي، هما فين؟ شادي بصدمة انت بترفع عليا سلاح كمان، وانا اللي كنت فاكرك غلبانة، ده انا اللي طلعت غلبان. بلاك يقول بضيق في ماذا تتحدثوا؟ تكلموا بالإنجليزية. شادي يقول بسخرية أقسم شادي لولا فريدة لكنت أنهيت حياتك الآن. هيا فريدة هتيجي معايا ولا لأ؟ فريدة بغضب مش قبل ما أعمل كده. في لحظة بلاك كان على الأرض ما بيديش منطق. صوبت أكتر من مرة، جم الحراس علشان يمسكوها لكن هي كانت أسرع منهم. أخدت شادي وركبت العربية بسرعة. شادي كان في حالة صدمة. أخدت شادي على مكانها السري في بيت فوق جبل. شادي يقول لها ياه ده انت طلعت قوية قوي، يخرب بيتك موتي بلاك، ده الدنيا هتتقلب عليكي. فريدة تقوله ببرود هما فين أهلي يا شادي؟ هقولك على كل حاجة لكن لما توقعي على أوراق الجواز بتاعتنا الأول. فريدة قالت له بسخرية ليه؟ عشان تتحكم فيا براحتك؟ بس انت خلاص عرفت حقيقتي وانك مش هتعرف تتحكم فيا أبدا. شادي قرب منها ومسكها بقوة وقال لها أقسم بالله لو ما تعادلتي لكون عدلك يا فريدة. على فكرة أنا ممكن أضربك دلوقتي. بحركة مفاجأة من فريدة لوت دراعه ورا ظهره وقالت له بهمس في ودنه ابقى خد بالك انت بتتكلم مع مين. اما شادي لفها بقوة وقعها على الفرشة. جت تقوم معرفتش، كان اسرع منها. قال لها بهمس ما تنسيش ان انتي مهما بلغت قوتك ان انا راجل وانتي ست ضعيفة. اتوترت فريدة وقالت له
ابعد يا شادي ابعد. شادي يقول لها بحب: بحبك يا فريدة. دق قلبها زي الطبول وقالت له: وانا كمان بحبك يا شادي. زي ما سمعت طلقني ادهم. ايه اللي انت بتقوليه ده؟ انت اتجننت يا غرام. لا يا ادهم انا ما اتجننتش، انت اتجوزتني علشان ريان ودلوقتي خلاص طلقني بقى. قرب منها بحب وقال لها: ايه اللي انت بتقولي ده يا غرام؟ انا بحبك، انا مليش غيرك يا غرام، ما تسيبنيش. انت بتتكلم بجد يا ادهم؟ انت بتحبني؟ والله العظيم بحبك، بحبك يا غرام. حضنته وقالت له: على فكرة بقى أنا بعشقك والله، بس ده كان اختبار، كنت بشوفك هتتخلى عني ولا لأ. بجد ربنا يخليكي ليا يا نور عينيا. كان سعيد جدا باعترافها له بحبها، وهنا تمم جوازهم. أنا مش قادرة أصدق بلاك مات على إيد البنت اللي كان بيحبها النهاردة والدنيا مقلوبة عليها. ده كده أنا هتنازل عن المافيا بسهولة علشان الحاكم خلاص مات. عشق بسعادة. ده أنا لو شفت البنت دي هبوسها. الله على العسل، دي عسل قوي. ريان يقول لها بغيرة: نعم يا أختي، تبوسي مين؟ الكلام ده يتقال ليا أنا وبس. يا مش قادرة، ريحة البرفيوم صعبة. جرت عشق في اتجاه الحمام، ما كانتش قادرة، كانت عايزة ترجع، أما ريان كان خايف عليها وراح وراها. رجعت عشق للأوضة قبل ما يطلع وقال لها: مالك يا عشق، انت شكلك تعبان، احنا لازم نكشف. مفيش داعي يا ريان، احتمال يكون دور برد، أنا شكلي أخدت برد. ريان شالها وحطها في السرير لأنه دكتور جراحة وبيعرف في كل المجالات، لأنه شاطر جدا. اكتشف إن هي حامل. ألف ألف مبروك يا حبيبتي، هتبقي أم زي القمر. أنت بتتكلم بجد يا حبيبي؟ يعني أنت هتبقى أم وأنا هبقى أب؟ قصدي أنت هتبقى أب وأنا هبقى أم. ضحك ريان بصوت عالي جدا على لخبطتها وقال لها: اهدي يا حبيبتي، ايوه انا هبقى اب وانت هتبقى ام، انا عايزك بقى ترتاحي لحد كده، انا وانت لما نبعد ورقنا عن المافيا ونرجع البلد بكره ان شاء الله وننسى كل اللي فات. حضنته عشق وقالت له: ربنا يخليك ليا يا حبيبي. ضمها وقال لها: ويخليكي ليا يا ام فريده. عشق باستغراب وكمان غيرة: فريدة؟ مين فريدة دي؟ بنتنا المستقبلية يا روحي، بطلي بس بلاش الغيرة دي. وبعدين يا ستي فريدة دي تكون أختي الصغيرة الله يرحمها، ماتت وهي عندها 5 سنين، كانت غرقانة في بحر ولحد دلوقت ما لقيناش جثتها. عائشة قالت له بحزن: الله يرحمها يا حبيبي، أنا ما كنتش أعرف والله. ولا يهمك يا قلبي، أنا عارف. فريدة وشادي راحوا في السرية تامة للمأذون وكتبوا كتابهم علشان مفيش حد من المافيا يشوفهم، لأن المافيا كلها بتدور عليها. بعد ما اتجوزوا راحوا على بيتها اللي في الجبل مرة تانية، لأن ده أكتر مكان أمان دلوقت عشان مفيش حد يعرف مكانه. فريدة كانت سعيدة وقالت له: أنا مش مصدقة إننا اتجوزنا وإن أنت طلعت بتحبني كده يا شادي. أنا كنت كل لحظة بتألم لما بشوفك بعيدة عني ومش قادر أقرب لك بسبب إني بضحك عليكي وأقول لك بحب واحدة تانية، لكن في الحقيقة أنا بحبك إنتي. دموعها نزلت وقالت له: أنا عانيت قوي في حياتي يا شادي، عانيت كتير قوي، أنت ما تعرفش قد إيه. مفيش حاجة بتكمل في حياتي، كل فرحة فيها بتكون ناقصة، عمرها ما كملت، لكن أنت إن شاء الله هتكمل ومش هتسيبني، صح يا شادي؟ صح يا حبيبتي، صح يا نور عينيا، يا عمري، عمري ما هسيبك أبدا. قعدت فريدة على الفرشة وقالت له: قولي بقى، هما مين أهلي وانت عرفتهم ازاي؟ أهلك يا ستي ووالدك يكون سمير المحمدي، وأخوكي هو ريان المحمدي. فريدة بصدمة: ريان رئيس المافيا يبقى أخويا أنا؟ أيوة، وكمان عرفت من الملف بتاع سمير المحمدي إن هو كان عنده بنت في 5 سنين كده من عمرها ماتت غرقانة، وبعد كده ربطت الأحداث ببعضها، وانت حكتيلي إن في ناس لقوكي على شط البحر وكان معاكي صورة مكتوب عليها اسمك فريدة سمير المحمدي، بس بخط بهتان من المية، وسلسلة كان فيها صورة أبوكي، وانت عرفتي اسمك بس لكن الناس اللي لقوكي غيروا اسم أبوكي واستغلوا قوتك ودخلوكي للمافيا. نزلت دموعها وقالت له: أنا كان نفسي في حضن بابا وماما، حتى كمان أخويا، تعبت أوي في حياتي، كان نفسي أعيش وياهم زي بقية الخلق. ما تقلقيش يا حبيبتي، أنا هرجعك لأخوكي أول ما ننزل مصر، أنا سمعت إن هو طلع من المافيا خلاص، وأنا كمان هبعد منها علشانك يا نور عينيا، عشانك انت وبس.
ابتدى يقرب منها وكانت سعيدة بوجوده في حياتها، وبعد وقت نسمع شادي بيقول بصوت عالي جدا: انتي طلعتي مش بنت. فريدة ببكاء: والله ما ليا ذنب، بلاك هو اللي عمل فيا كده، خدني غصب عني، انا ماليش ذنب في اللي حصل. رفع ايده اكتر من مرة وقال لها بغضب: بس يا خاينة، مستني ايه يعني من واحدة زيك اتربت في المافيا؟ شادي ما رحمش فريدة، سابها وهي مش قادرة تتحرك، طلع بره علشان يهدي نفسه شوية قبل ما ينهي حياتها لو فضل دقيقة كمان معاها. كانت في عاصفة شديدة بين عقله وقلبه وأفكاره. قلبه كان بيقوله هو ده مش ذنبها إن هي ما تربتش مع أهلها زمان، هي عانت كتير والمفروض جه الوقت اللي انت تقف جنبها وما تسيبهاش وتتخلى عنها. لكن عقله كان بيقوله لا، ما تروح لهاش، ازاي هتحب واحدة لمسها غيرك؟ ما هي عندها قوة إن هي تبعد بلاك عنها، لكن هي سابته عشان هي كانت عايزة كده. أما قلبه كان بيقوله لا، بلاك عنده قوة كبيرة، وانت قلت بنفسك مهما كان الراجل أقوى من الست، والست في النهاية بتكون ضعيفة. لكن عقله رجع عقله قال له والله بقى انت حر، ما تمشيش ورا قلبك، كل مرة تمشي ورا قلبك بتخسر. لكن قلبه قال له لا، فريدة بتحبك وهي ضعيفة الأيام دي قوي، ولازم تقف معاها، ما تسيبهاش كده، هي بتحبك. في النهاية شادي سمع كلام قلبه وأدرك إن هو ظلمها، وراح علشان يصلح غلطه. لكن لما دخل للأوضة لقى اللي خلى قلبه وقع في الأرض. لقاها كاتبة على الحيطة بدمها اللي نزفته بسبب ضربه: انت ما تستاهلش ان قلبي يتوجع عليك، انا هروح للمافيا بنفسي، واللي يحصل يحصل، اموت ولا اعيش. قد ايه كلماتها وجعت قلبه، كان بيبكي زي الطفل الصغير اللي ضاعت لعبته او حتى انكسرت، كان بيبكي بشدة. فتاة اخيرا قدرت ان هي تخلي شادي يبكي. قرر ان هو يتصل بسرعة بريان علشان يساعده. شادي بدموع: ايوه يا ريان، ارجوك ساعدني يا ريان، محتاج لك قوي. في ايه؟ اهدى بس، انا عرفت الحقيقة وعرفت انك بريء. حقيقة ايه وبريء ايه؟ انا عايزك في حاجة اهم. خير، اساعدك في ايه؟ اؤمرني يا صاحبي. فريدة اختك عايشة، وقالت هتروح للمافيا بايديها وهيخلصوا عليها عشان هي اللي قتلت بلاك. الصدمات كانت بتتوالى على ريان، وكأن لسانه خلاص اتعقد ومش قادر ينطق. شادي يقوله: ريان أرجوك رد عليا. لكن فريدة أختي ماتت من زمان. والله العظيم أختك لسه عايشة، وعارفة كمان إنك أخوها، أرجوك ساعدني دلوقتي إن أنا أرجعها من غير ما يأذوها، وبعدين نشوف الموضوع ده. ماشي يا شادي، يلا بسرعة، 5 دقايق وهنتقابل فيه. خلاص ماشي، بس بسرعة. لبس ريان ونزل قال لها: حبيبتي 5 دقايق كده يعني ومش هتأخر عليكي. لسه عشقة هتنطق وتقول له ليه، لقت بنت جميلة جدا جرت على ريان وحضنته بشدة وكانت بتبكي، وريان كان بيبادلها الحضن. كانت واقفة وفي حالة ذهول، قربت منها بضيق وقالت بصوت عالي: انت ازاي يا بت انت تقربي من جوزي كده وتحضنيه قدامي؟ ولا انت كمان كده عيني عينك تخني؟ ما هي دي اخرة اللي تتجوز واحد يمشي ورا الستات. كان لسه هيرفع ايده لكن تمالك نفسه وافتكر ان هي حامل، فقال لها: هو انت اتجننتي؟ دي تبقى فريدة اختي يا غبية انت. انصدمت عشق فقرب منها بحنان وقال لها: هو معقول يعني اخونك وانا معايا القمر نفسه ودي تيجي برضك؟ اتفاجئت فريدة لما لقت أخوها بيقرب من عشق ويقبلها، ولفت وشها بسرعة، فعشق قالت له: انت اتجننت يا ريان، اختك واقفة، عيب كده. قربت عشق من فريدة وقالت لها: أنا آسفة سامحيني، والله أنا ما كنتش أعرف. لا ولا يهمك، عادي، هو أنت اسمك إيه؟ أنا اسمي عشق. أنت اسمك حلو أوي وجميل. ضمهم ريان هما الاتنين وقال لهم: ربنا يخليكوا ليا انتوا الاتنين. الاتنين قالوا في صوت واحد: ويخليك لينا. بص يا ريان، انا هطلع استريح في اي اوضه شويه، وكمان حبه كده ابقوا خلوا حد يصحيني، اصلا انا تعبانه قوي ومحتاجه اكل لوحدي. انت ما تتخيليش كنت وحشاني قد ايه. اطلعي يا حبيبتي ارتاحي زي ما انت عايزه، لو حابه اصحيكي بكره تمام. لا طبعا، هو انا هنام كل ده؟ لا، ابقى صحيني بالليل. طلعت فريدة ودخلت أوضة من الأوض كانت في غاية الجمال، في قصر فخم أخوها بيمتلكه. فريدة كانت بتقول لنفسها بحزن: هو ليه شادي مش بيحبني ومش بيثق فيا زي ريان ما بيحب عشق كده؟ هو أنا وحشة للدرجة دي؟ هو أكيد حبني علشان شكلي وبس، زي ما بلاك وغيره كانوا بيحبوني بسبب شكلي، أو بمعنى أصح
حبوا شكلي لكن ما حبونيش أنا. البنات كلها بتتمنى تبقى حلوة لكن ما يعرفوش إن الجمال ده لازم يكون وراه حاجة بتوجع. يا رب ارحمني واهديني ودلني على الطريق الصح. وصل شادي لقصر ريان. ريان يقوله تعالى يا شادي أنا عايزك. شادي بدي بقول لك أختك بين الحياة والموت تقول لي تعالى وعايزك. وقسما بالله لو صوتك عالي عليا تاني لأكون ليا تصرف مش هيعجبك أبدا. حس من صوت ريان إن هو عارف حاجة فقال له أرجوك يا ريان شكلك عرفت طريق فريدة قولي يا ريان لو في جديد. اهدى بس كده يا شادي والأول كده احكي لي ايه اللي حصل. دي مشكلة بيني وبين مراتي ما ينفعش أي حد يعرفها. ايه مراتك ازاي وامتى ده؟ أنا وفريدة لسه متجوزين النهاردة الصبح. واتجوزتها ليه بقى؟ أكيد علشان تنتقم مني. نزلت دموع شادي وقال له والله أبدا أنا بحبها. أنا مش بس بحبها بعشقها يا ريان صدقني بحبها قوي. اتفاجئ ريان من عياط شادي وحس الصدق في كلامه لأنه صديق طفولته فقال له على العموم افرح يا سيدي فريدة هنا بس هي نايمة من حوالي 8 ساعات لكن ما تصحهاش هي في الأوضة ديت. ملحقش ريان يكمل كلامه لقاه بيجري بسرعة في اتجاه الأوضة اللي كان بيشاور له عليها. جرى شادي بسرعة في اتجاه الفرشة مسك ايديها وكان بيقبلها ويقول لها حبيبتي سامحيني يا حبيبتي أرجوكي والله كان غصب عني من الصدمة بس. فريدة بصدمة انت ازاي جيت هنا؟ قرب منها شادي يقبلها ودخل ريان في الوقت ده وقال له هو مش في حاجة اسمها تقفلوا الباب على فكرة. ولا كأن ريان قال حاجة أما فريدة كانت مصدومة وفي نفس الوقت محرجة من وجود أخوها. شادي ضمها وقال لها أنا آسف سامحيني يا فريدة سامحيني. فريدة بدموع مسامحاك علشان بحبك ومقدرة موقفك وما أقدرش أعيش من غيرك ثانية واحدة. أما في مصر كلهم بعد ما وصلوا ريان قال لها عش أنا عامل لك مفاجأة. عش إيه بفرحة؟ أنت بتتكلم بجد؟ مفاجأة إيه يا حبيبي؟ اتصلي بس على غرام الأول وخليها تيجي. افتكرت الموقف ده لأنه حصل قبل كده وقالت له بحزن فكرتني بالذي مضى. قبل جبينها وقال لها اعذريني يا حبيبتي أنا آسف حقك عليا. بعد وقت صغير غرام تقول له ها يا أستاذ ريان إيه هي المفاجأة بقى؟ فريدة وشادي وأدهم وكلهم مع بعض ما تخلص بقى يا ريان إحنا كمان قلقنا. اتفاجئ عشق وغرام لما لقوا حنان والدتهم نازلة على السلم وكانوا في حالة صدمة. الاتنين في صوت واحد وهم بيجروا عليها ماما. الاتنين حضنوا مامتهم وكانت دموعهم بتنزل وفرحانين جدا في نفس الوقت. حنان قالت لهم يا حبايبي ما تعيطوش أنا كويسة وبخير. بصت عشق لريان وقالت له ممكن أفهم بقى إيه اللي حصل وإزاي ماما عايشة دلوقت؟ مامتك يا ستي في اليوم اللي جت فيه هنا جالها غيبوبة وأنا استغليت النقطة دي وقلت أكمل انتقامي وأخدتها عالجتها لحد ما خفت وفاقت من الغيبوبة من أسبوع. ووقتها كنت أنا خلاص عرفت الحقيقة فقلت لها على كل اللي حصل وهي ساعدتني. عشق كانت سعيدة جدا وقالت له إن هي بتحبه قوي. أما سمية ماتت لوحدها من غير ما أي حد يتدخل كان انتقام من ربنا ماتت في حادث. وبعد مرور 10 سنين كل واحد فيهم أنجب أطفال. عشق وريان جابوا أحمد أما فريدة وشادي جابوا ملكة وتيا لكن أدهم وغرام جابوا 2 توأم جاسر وعدي. ولحد هنا خلصت روايتنا. المفاجأة اللي ريان عملها لنا في النهاية بجد كانت جميلة. كنا هنزعل قوي لو كان هو السبب في موت والدتها وفي النهاية تكون سامحته كده وخلاص. أشوفكم في رواية جديدة إن شاء الله. ما تنسونيش من اللايك والاشتراك لو عجبتكم الرواية.